هناك اخبار تقول ان الهضراوي استقال من رئاسة نادي الرجاء. الله اعلم اخي الكريم، الله اعلم. البقاء ديالو او الذهاب ديالو ما غادي يغير حتى شي حاجة في الرجاء الرياضي. نجيكم انا من الاخر، البقاء ديالو ولا الذهاب ديالو ما غيغير حتى حاجة في الرجاء. الرجاء اصلا فاش جا ليها هي اصلا كانت مسوسه تسييريا، وهو ما قدمش شي اضافه كبيرة للرجاء. نجيكم انا من الاخر، دعمناه كيما دعمنا جميع الرؤساء اللي جاوا في الاول. ما تقولش لي شي واحد دخل عندي هنا في ال commentaire ما دعمش الرئيس وما قالش هاد السيد جابو يخدم وجاب ال projet ديالو وكانت الحرب عليه من المنخرطين. هادشي كلشي عشناه كاملين، ما نكذبوش على بعضياتنا. ما تحاولوش تنافقوا روسكم، حيت اليوم خسرتوا. كون كنتو مدونين في بلاصتي ما تقدروش تخرجوا تهضروا. انا نقدر نخرج نهضر حيت ما عنديش 100,000 وجه. جميع الناس اللي كيسبوا في البدراوي كانوا تيدعموه دابا في الاول. انا ما غاديش نسب البدراوي، غنتكلم عليه وغننتقدو تسيريا، ما خدمش فريق الرجاء الرياضي، ولكن دعمته كما دعمتوه كاملين. غير هو كاين واحد المسالة ديال النفاق. انت عارف راسك كتنافق، عارف راسك منافق، عارف انت عارف الداخل ديالك كنقول انا منافق، انت عارف راسك منافق، ولكن ما تقدرش، ما عندكش الجرأة تقول انا منافق انا دعمت هذاك السيد، لا، حيت انت كتعلم بالغيب في الناس. ومن اخويا كتعلم في الغيب في الناس، علمنا حتى حنا معاك من الاول ونقولوا هذا الرئيس ما يشدش الرجاء من الاول. انا غادي نجيكم étape par étape، غنهضروا في مواضيع مزيانه ومهمة غير بنادم يحلوا. وحتى les commentaires ديالكم راه ما غاديش نقرا، لان عارف في اغلبها غيكون سلبي، هضراوي بدراوي فراوي، هذيك الهضرة الخاويه انا ما عندي ما ندير بها. راه ما عمرها ما كتدخل لي من وكتخرج من هذه، بلا ما تعذب راسك تكتبها، ها كتعذب راسك. اما داك اللي غيكتب لي مثلا انت سرحتينا وانت قلتي لنا البدراوي، انا قلت لكم وانتم قلتوا كاملين، حنا كنا طامعين في هذا السيد انه يحاول يقاد الرجاء تسيريا. الا قلتي العكس انت منافق، الا قلت العكس انا منافق. الا جيت اليوم وخرجت وقلت لك انا ما عمري ما دعمت البدراوي، اذا انا منافق. لا، انا دعمت البدراوي ودعمت المشروع ديال البدراوي. المشروع لحد الان ما نجحش، متفقين، ولكن فاش جا للرجاء كان فيها الخراب، غير تسيريا ما قدش عليها. ما يمكنش تلعب بفرقة ما عندكش ادارة، ما كاينش ناطق رسمي، ما كاينش نائب عام، بزاف ديال الحوايج. هادشي انا متاكد منه، ولكن ما كنحملش النفاق. النفاق هو اللي ما كنبغيش. علاش الانسان منافق؟ علاش الانسان فاش كان جا البدراوي وجاب اللعابه كلكم كنتو كتدعموه، و une fois تخسر ضد الاهلي حنا عمرنا ما دعمناه، حاشا ولله. انا اللي دعمته بوحدي تقريبا. دابا هشام هو اللي كان داعم البدراوي بوحدو، هشام هو اللي كان كيتحارب مع القنوات ديال التواصل الاجتماعي اللي كانوا كيسبوا ويعايروا في الاول، مع المنخرطين اللي كانوا كيتفقوا في التليفونات وقال لك نعلنوا عليه الحرب. وانا متاكد ان حرب هي تعلنات على هذه الادارة، رغم ان الادارة ما قدراش تقاوم لا الحرب ولا التسيير. ما عليناش، نخليكم تطلعوا باش بحال نتوما دابا الا جينا نهضروا منطقيا في الكره، بحال الرجاء تستحق انها دوز النصف النهائي. عندنا اللعابه ديال النصف النهائي. نتحدى شي واحد قلت ليه شي نهار غادي نمشيو النصف النهائي ولا النهائي في شي live في اثناء ظهور البدراوي ولا قبل البدراوي، قلت بالحرف، الله شاهد على ما اقول، نتوما شاهدين. ولا قلتوا لا كتبوا لا، الا قلتوا لا تحاسبوا قدام الله عز وجل، كتبوا لا. شنو قلت بالحرف؟ قلت عندنا ال catégorie B، مع احترامي لبعض اللاعبه راه يمكن عندك ال C D حتى هي عندك catégorie B، عندك يغرك. شوف مع احترامي للجمهور ديال الوداد، راه الوداد البارح الطريقة كيفاش دازت moralement بالدعم ديال الجمهور ديالها moralement، ولكن تكتيكيا كرويا ما كانش في ال terrain. اذا كانت محظوظة انها طاحت مع سيمبا، حنا طحنا مع الاهلي. المستوى ديالنا بحالنا بحال الوداد، الوداد هذا العام تعاهدنا معاه ولعبنا عليها كره، ولكن ال niveau ديالنا par rapport الاهلي، الاهلي عندها لعابه مستوى عالي، هذا واقع. واش بغيتي تنكروا؟ لا، حنا علاش دعمنا اللعابه وقلنا ممكن تكون الكاريزما، تكون الكرينطا والجمهور، دعمنا الفرقة وتقاتلنا ولعب الشوط الاول غادي مزيان وجاب بيلانتي ضيعوا بوزوق. واش دابا نشدوا بوزوق نقتلوا واحد ضيع بيلانتي؟ السبب دابا ديال ضياع الرجاء دابا هو المدرب والادارة وهادوك القدام، لا، راه الاداء ديال اللعابه هذاك جهدهم الاخوان الكرام. راه انا فراسك انا والله ما مقلقش حيت الرجاء خسرات، اللي مقلقني الرجاء تسيريا ما دارت والو هذا العام. هادشي اللي مقلقني انا. عندك صحابك مقلقني النتيجة ديال الاهلي، والله ما الاهلي ربحتك 2-0، اخطاء دفاعيه. تصور كون ماركيتي عليها البيت ديال زريده تما وتقالبت اللعبه، انا غادي نقول لك pour moi c'est un miracle، معجزه. علاش؟ لان اللعبة اللي عندك ماشي هما اللعبة اللي عند الاهلي، راه كاينه فوارق في الاثمنه. انت جايب لعاب ب 50 مليون، 70 مليون، 300 مليون، هما كيجيبوا اللعاب 2 المليار، 3 المليار. واش عرفتي الشناوي بشحال كيتخلص في الشهر؟ المعلم راه اكثر من 500 مليون في الشهر. 5 المليار في العام، شكون غيعطيها لي؟ تعطيها لي الرجاء؟ الرجاء دابا ما كتسيرش كلها ب5 المليار. كونوا شوية واقعيين مع روسكم. غادي نهضروا في هادشي حتى هو، ماشي مشكل. اليوم باش ما نظلم حتى شي واحد، قبل ما نتكلم لكم على المستوى التسييري، انا بالنسبة لي اليوم هاد هودي اللي كنت كنغوت ونغوت عليه ما لعبش اليوم، دار ماتش مزيان، خرج ماتش ديالو، ما كانش des erreurs، ما كانش اخطاء. هو مقدم لعبوا كره احسن من الحركاس. الساكت عن الحق شيطان اخرس، الساكت عن الحق شيطان اخرس. شوف، زريده يعطي ماتش، ما يعطيش ماتش، يعطي ماتش، هذا هو ال niveau ديالو. ما نضحكوش على روسنا. مكعازي يعطي ماتش، ما يعطيش ماتش، هذا هو ال niveau ديالو. عندك اهولو في ال milieu اللي عندك اهولو، عندك بوزوق شويه، وقلتها لكم، قلت لكم راه بوزوق اليوم يقدر، قبل الماتش قلتها، قلت يقدر الا تدارت فيه الثقه، وراه دار، ماشي ما دارش، ولكن راه كيلعب في واحد البطولة مستواها ضعيف مع فراقي ضعاف، كلشي كيرجع للور، ما عندناش كره، هادشي اللي كاين. اما اللي غادي يخرج دابا ويقول لك مثلا هذا المدرب ضعيف، عارفو ما كيفهمش في كره. ماشي هذا المدرب اللي ضعيف، لا، المستوى ديال اللاعبين اللي عنده مستوى نازل على اللعابه ديال الاهلي، مستوى ماشي ضعيف. مني كان البنزرتي ما كناش كندوروا تا كره، ما كناش كنقيسوا تا كره، وما كندافعش انا على المدرب. المدرب الا بغيتو تصيفطوه خاصكم تخلصوه عام اخر. فكروا شوية بالعقل. الناس اللي خارجه دابا تتساب وتعرف مدربين واللعابه، هذا جهدهم الاخوان، شنو بغيتو يديروا لكم؟ نخرج انا نسب اللعابه؟ انا غضبان وطالع ليا الدم، ولكن عمري ما غنسب. علاش؟ راه امتى كيبانوا الرجال؟ وقت الشدائد، في التعصب ديالهم. انا معصب ولكن ما نسبش الناس، ما نسبش الامومة ولا الابوة ديال الاخوان ديالي في الدين. لاعب كره ما لعبتيش مزيان، ما لعبتيش مزيان، انتقدك، راك كنتي zéro. شتي كاع اللي، المهم راه لا تستحق المرور، حتى لو مررنا لكان فقط التغطية على المشاكل الفريق. برافو عليك. بعدا هذا على الاقل كاين. قال لك واحد الولد راه ما غنلعبوش العصبة العام. والله سيدي لا مزيان مني ما غنلعبوش العصبه. غنقول لك علاش، باش ما تبقاوش تخرجوا تدخلوا في الاختصاصات، منهم انا تسيريا. ولكن الحمد لله تسيريا شنو بديت كنقول انا من نهار درت هذه القناة هذه، مده ديال 3 سنين هذه، شنو كنت كنقول؟ وانتم اللي مقلدين. شنو كنت كنقول في الاول؟ راه والله العظيم تنعاود نحلف لك بالله، ياك وحنا في شوال المبارك، نعاود ثاني نحلف لك بالله، قسما بالله وما كانوا عندك اربعة ديال الادارات مهيكله، اربعة ولا خمسة كاع، كاينه الخامسة غنقولها من بعد، قسما بالله العظيم اما عمرك ما تحلم دير شي حاجة في المستقبل. تقدر تربح Ligue des champions تصادف معاها، ولا كاس الكاف ولا كاس العرب تصادف معاه كيما تيتصادفوا مع فراقي في افريقيا، ولكن باش تكون فريق بحال الاهلي خاصك ادارات. وقلتها مرارا وتكرارا وغادي نعاود نقول لك شكون هما هاد الادارات. اولا ما عندكش ادارة قانونيه. كيفاش السي هشام ما عنديش اداره؟ ما عندكش ادارة قانونية اللي تدافع عليك على الحقوق ديالك. كيخرجوا مواقع التواصل الاجتماعي كيسبوا لك النادي ديالك، الرئيس ديال النادي والمنخرطين، حتى واحد ما تيوقفهم عند حدهم. تيخرجوا مدونين كيديروا اتصالات بيناتهم، الو هذا راه بغيت نعطيوه ال digital، هذا راه بغينا نعطيوه حكا، وهذاك اللي كيخرج كيقول ليه راه عطاوني 10 المليون وما بقاوش خلصوني في اللاعب هذا وهذا. هادو هما اللي خرجوا على الراجا، هاد النوعية هادي. مني ما عندكش ادارة قانونية اللي تضرب من يد من حديد، اللي خرج شي خبر زائف يتعاقب قانونيا. فين هي ادارة قانونيه؟ نزيدك مثلا، الادارة قانونية هو من يكون عندك لاعب بحال خابه، عندك مشكل ديال الاوراق، الادارة القانونية اللي كتدافع وكتجيب لك الحقوق ديالك. وملي كتكون عندك مقابله بحال ديال اسفي اللي فيها مشكل ديال بنزرتي، كتكون عندك ادارة قانونيه. كانت عندك ادارة قانونية هذا العام؟ لا. كانت عندك في السابق ادارة قانونيه؟ لا. اذا ما عندكش اداره، ما عندكش اداره، ما تضحكش على راسك. انا راه ماشي تنهضر بتعصب ولا طالع لي الدم، لا، طالع لي الدم تسيريا. والله النتيجة ما هماني شي النتيجة الاخوان. قسما بالله ما هماني. وهذا الشيء partagez وغتسمعوه مزيان. كنت كنغوت عليه ديما، ديما كنت كنقولها قبل ما نتكلم مسائل التقنيه، ديما كنت كنقولها تسييريا، ما عندكش ادارة في مستوى عالي ما غاتمشيش بعيد، ما غاتمشيش بعيد. عرفتي شنو هي ادارة قانونية؟ كيكونوا فيها محاميين رياضيين تعرفوا في قانون كره القدم، تعرفوا في القانون الرياضي، وتيمشيو معاك حتى للطاس ويقدروا يدعيو ليك حتى الجامعة. ما عندكش، اذا سكت. عندك فرقه عادية شادينها سمساره، كيجي رئيس كيلقى السمساره دايرين ما بغاو، تيدخل معاهم في الموجه، يحاربوه في الاول، في الثاني تيستسلم لهم وتيمشي معاهم في الطريق، بحال الزيات، بحال بودريقه، بحال حسبان، بحال كلشي، بحال البدراوي كذلك، كلهم بحال بحال. ونتحدى شي واحد يقول لي العكس. بغيتي تقول لي الزيات كان حسن في التسيير، ولكن راه خلى الرجاء وقت شده ومشى. بودريقه خلاها كريدي ومشى. حسبان راه لا نعطيك لاعب واحد 538 مليون العالمي خليته انا. اعطيني شي رئيس سير من القدم لدابا مزيان. هاد الخمسة اللي قلت لك، الاندلسي دخلات 22 مليار، دخلات 14 مليار. هادشي مالكم ما كنتو كتنوضوا تهضروا عليه قبل المدونين او النشطاء الفيسبوكيين؟ حتى واحد فيكم ما كان كيهضر عليه. ملي كنت كنتكلم عليه وكنغوت عليه كيقول لك لا راه جابوا لنا انتدابات غنمشيو مع الفرقة، وبقى تابع الانتدابات، بقى تابع الانتدابات. بغيتو انتدابات، وقلتها لكم هذا العام، قلت لكم انا بغيت بناء الفريق، وكنت كنغوت على بناء الفريق، وكنت كنهضر دائما دائما دائما. الجمهور كما قال واحد الاخ ديالي فؤاد مشكور عليها، دائما الجمهور كان قوة قوة قوة، نقطة قوة ديال الرجاء، ولا دابا نقطة ضعف ديال الرجاء هو الجمهور. بغيتو ما بغيتوش شغلكم هذاك، تحملوا مسؤوليتكم. كل نهار كتخرجوا بخبر، كل نهار حاشاكم حاشاكم ولو سخت الرجاء كتنشروه باش تسمى درتي ال buzz. انا كان عندي المشكل ديال بن غيت هو منذر الكبير، ما قدرتش نقولها، ما قدرتش ندوي عليها. علاش؟ خممت فرقتي، ما همنيش نقول لك خبر حصري ال buzz. راه جبت لواحد المنخرط قديم يعاود لكم. ما كتحشموا، ما كتخافوش الله، ما كتخافوش الله. كون كتخافوا الله كنا نمشيو بعيد. والله الا عظيم الى هادشي اللي كيوقع فيكم لانكم ما كتخافوش الله. دائما كتخرجوا خبر، دائما كتكذبوا، دائما المدرب ضرب اللاعب، الرئيس تناتف مع الجول عاير الحفيظي، الحفيظي يدفل على اهولو. فين غتوصلوا بهذا الشيء؟ ما عمري ما شفتي جمهور خاصو يجلس يتفرج في الكره يشجع فرقته يمشي ينعس. لا، قبل ما تهضر على سميتو كتنوض اشنو هشام راه كاين واحد الخبر جديد. شنو هو خويا هذا الخبر الجديد؟ الرجاء ما خلصت الضوء. وانا مالي؟ الرجاء ما خلصت الضوء، تحمل مسؤوليتي انا مالي. هضر لي على اللعابه ودعم لي اللعابه. هاد التخفي اللي كنتخباو ورا النتائج ديالنا مزيان يوقع لكم هذا الشيء. غنقول لك علاش مزيان. هضرت لك على الادارة القانونية، ما عندكش ادارة قانونية في الرجاء بصفة نهائية اللي تدافع عليك على الفريق ديالك الا كانت المشاكل. وهاد الجامعة الملكية المغربية فين ما جات غتعطيك العصا. وهاد الفرق اللي كتلعب معاهم منهم الوداد، منهم الجيش، منهم يقتلوك كاع في التحكيم، ما تقدرش تهضر تعيا تغوت في الفار طاطا سير تجلس. وملي كتخرج مديرية التحكيم كتقول لك بالفعل فريق الرجاء الرياضي تظلم امام الحسنيه وتظلم امام تطوان. ايوا شنو استفدنا حنا؟ شنو استفدنا بهاد الهضرة؟ شنو غندير بها انايا؟ الاهلي المصري ذاك النهار فاش كان انيس محفوظ بيلانتي مضروبة في الرجل عطاو بيلانتي، مشينا لشي طاس، مشينا لشي الفيفا، درنا شي حاجة. ما عندكش ادارة قانونية، اذا اسكت ما تبقاش تهضر. بقى تهضر على الانتدابات، داكشي اللي بغاوك، داكشي اللي بغاو ليك تبقى تهضر على الانتدابات، تبقى تهضر على الانتدابات. نزيد نكمل لك الهضرة ديالي. من وراء الادارة القانونية شنو كيكون عندك؟ خصها تكون عندك ادارة قانونية، ومني تكون عندك ادارة قانونية غتولي عندك يا سيدي ادارة تقنية. واش عندك ادارة تقنية؟ ما عندكش. انا راه نهار جا هذاك السيد الاكاديمي شنو قلت لكم عليه؟ ما عجبنيش. ها هو الفيديوهات باقيين، ما عجبنيش. وهذاك البلجيكي تا هو اللي كان مشى ما عجبنيش. علاش؟ لان قلنا وهضرنا واش بغيتي تجيب الناس راه. وهاد الادارة براسها كنا تكلمنا عليها على واحد السيد كاين في اجاكس امستردام وصيفطنا لها رسالة باقا لدابا مسكرينيه كاينه عندي ونصحت به. وكاينه ادارة في اجاكس امستردام اللي سالوا العقد ديالهم مع اجاكس امستردام ومشاو فين مؤخرا؟ مشاو الله يسرهم تيخدموا، منهم مغاربة. ادارة مشكلة من 4 ديال الناس. ملي كنجي نسمع الجامعة الملكية عطاتهم هذاك السيد اللي كان عندهم. كون كان فيها الخير الجامعة الملكية ما تعطيش ليه كون كان فيه الخير. ها وحده. اذا انت ادارة تقنية ما عندكش. شنو هي الادارة الاخرى من غير الادارة التقنية؟ كاينه القانونية، التقنية، الادارة الاعلامية. وك وك عباد الله، الادارة الاعلامية مؤخرا قال الادارة كانوا تكلموا على قناة يوتيوب، داروها ما داروهاش. شنو اللي معكس ليهم؟ بغيت تقول لي منخرطين ضدنا؟ لا، راه ما غتمشي تشوف اعلامي محنك معروف، راه هذاك السيد اللي كاين في هذاك راديو ابريل ولا سميتو كاع كلموا سميتو، هذاك اللي كيهضر مع هذاك المنشط الاذاعي، قسما بالله الا عنده ما ها انتم وليتو كتكتبوا الصراحة دعمنا. شكون هذا اللي ما دعمش البدراوي؟ شكون هذا الكذاب هذا اللي ما دعمش البدراوي في الاول؟ وريوني هذا الكذاب هذا اللي ما دعمش البدراوي في الاول. كلكم دعمتوا البدراوي بدون استثناء، جمهور، معلقين، منشطين اذاعات، مدونين، رجاويين، غير رجاويين، كلكم دعمتوا البدراوي. علاش كتنافقوا؟ علاش بغيتوا تبقاو تنافقوا؟ فين ما يناقشوا تقول انت دعمتي البدراوي، وانت ما دعمتيش. انا دعمت البدراوي، المهم ما نكذبش عليك، دعمت البدراوي ودعمت المشروع ديال البدراوي، لكن من وراء المقابلات الاخيرة وقبل مقابله الاهلي تكلمت تسيير عشوائي، ماشي تسنيت حتى الاهلي بحالكم. انا ما تسنيتش المباراة ديال الاهلي بحالكم، انا قلت كنت تسير عشوائي لحد الان، ما كانش معسكر مغلق كيتحملوا مسؤول فيه. الحمد لله عندي وجه ما عنديش جوج. رجعنا نهضر لك على الادارة التقنية. على الادارة التقنية الاخوان الكرام، مني على هاد الادارة التقنية غادي تصعب على هاد الادارة تجيبها. نقولوا مثلا هاد السيد جا عنده ال litige بزاف، هادشي راه قلناه ما نكذبوش على الله، كان عنده ال litige، كان عنده ال litige ديال من؟ ديال دوك المسيرين اللي كيدافعوا عليهم شي مدونين. دابا قال لك حكا مدونين، انا راه كلمة مدونين خصني نحيدها. هذاك الذباب الالكتروني اللي كيشجع دوك الرؤساء القدامى اللي كيدعموا فيهم، راه هما اللي خلاو litige لهذا الرئيس اللي ما قدرش يخدم. دابا البدراوي فاش جا راه لقى الغرق ديال litige. واخا بلاتي، علاش ما كانوش انتدابات؟ علاش الانتدابات ما دازوش بسرعة؟ حيت عندك ال litige في الجامعة. خلص لا بغيتي نقيدوا لك اللعابه كلهم هذوك الرؤساء القدام، ماشي رئيس واحد، ماشي الرئيس السابق الاندلسي اللي قال لك صافي الحمد لله الرجاء ما تيتسالاش. جا انيس محفوظ قال لهم الرجاء ما فيهاش، ما عندك كيتسالها السنتيم. كيفاش ما كيتسالى السنتيم ومني درتي محادثات مع الرئيس الجديد ولا 6 المليار؟ ما كيتسالى السنتيم ولا 6 المليار. محشوماش. مالكم ما كنتو تدويو، مالكم ما كنتو كتهضروا، ولا خليتوها دايزه حيت كاينين انتدابات، لا انتدابات البدراوي ولا انيس محفوظ ولا غيره. فرحتوا. البلعودي كون كان في الادارة الاعلامية بحال هذاك بلعودي هذاك، مع احترامي لجميع الناس اللي كيهضروا عليه بطريقة غير محترمه، السيد بغى يخدم، السيد بغى يخدم وتيهضر في الواقع وتيقول شنو كاين. هذاك هو السيد، هذاك هو اللي نبغيه في الادارة ديال الاعلامية ديال الرجاء. علاش؟ لانه غيقول لك شنو كاين، وغادي يخرج لهذوك المشوشين، دوك الذباب الالكتروني اللي داز يعطيه، اللي دوا يكتب ليه لتحت. ما تبقاوش تتبعوا هاد القوم ديال طق طق، راه فيهم غير طق طق. هادشي اللي خصو يكون. ولكن هاد النوعية ديال الذباب كانت كتسناني اليوم ما نخرجش ما نهضرش. هشام خسرات الرجاء مع الاهلي راه ما غيدويش، ما عندوش يدوي. لا ندوي اخويا، علاش اللي ما ندويش؟ عندك يسحب لك انا باني المستقبل ديالي كله على ماتش ولا على يوتيوب ولا على الفيسبوك ولا على، راه كتحلم. هضرت لك على الادارة القانونية اللي ما بغيتيش تفهمها، اللي راسك قاصح. وهضرت لك على الادارة القانونية والادارة الاعلامية والادارة التقنية. شنو بقى؟ ادارة تسويقية. فين هو التسويق ديال فريق الرجاء الرياضي؟ جيتي في الادارة الجديدة قلتي بفمك علقوني من سالي، انا غنعلقك من سالك. انا كنهضر فوق، انا ما غنسبك ما والو، كننتقدك، كنحترمك لانك انسان ديال التواصل بكل صراحة، ولكن غننتقدك حيت انت رئيس النادي، غننتقدك وغنقول لك ادارة قانونية ما كانتش، ادارة اعلامية zéro ما كانتش، لانه ما كنتيش ناجح في الاختيار ديال الناطق الرسمي. ناطق رسمي ممثل ما مساليش لينا كاع، كيدير تصوير مسلسلات افلام ديالو ويا خرج كاع كيبقى يهضر غير في التروهات والخضره الخاويه. الادارة التقنية ما عطاتش الاكل ديالها. يلا كنشوفوا كاميرا اللي نطو كظلموا المدرب الجديد منذر الكبير. شكون في المدربين اللي داز عمرو طلع لك كاميرا؟ شكون المدرب في المدربين اللي داز لعب لك اللعابه كاملين وعطاهم الحق ديالهم؟ شكون هذا المدرب هذا؟ حتى مدرب هذا. انا بالنسبة لي هذا منذر الكبير الرئيس اللي غيكون جديد ولا هذه الادارة اللي غتبقى، الا جراو على هذا المدرب غادي نعرف ان التسيير ديالنا هاوي وما تيفهموش في كره. كيجيو تيبغي يبينوا للناس كيقول لهم شوفوا حنا نجيبوا لكم كلشي جديد، ميكا كحلة صيفط هذوك في حالاتهم، ارى الميكا البيضاء نجيب لك الجديد. لا، ما بغيناش هذاك الشيء. هذا المدرب خصو يبقى، هذا المدرب خصو يجيب، ومن تجي الادارة التقنية تفاهم معاه باش يجيب اللاعبين هو، لان هاد اللاعبه اللي جاو حتى واحد ما جابو. هذا المنذر الكبير غتندموا عليه لا مشى. عقلوا على هذه الهضرة اللي قلت، لان مدرب عنده ما يقول، بغينا ولا كرانا، بغض النظر ديال الناس اللي كيهضروا الهرطوقات ما عرفتش كيفاش يدير الاهلي. الناس راه وصلت الشبكة، خبرها راسو راه الشبكة، كره قريبه كان عليه يدخلها للشبكه. بوزوق راه بيلانتي عنده كان عليه يدخلها للشبكه. بوزوق كفوره اللي سليتو ضربها للجول الفوق، ضربها لتحت، حتى هو راه عنده في الشبكة. واللعابه اللي عندك راه هادشي اللي كاين. واخا هاد الادارة التسويقية، تسويق المايو ديال فريق الرجاء الرياضي، من نهار بدينا المايو مع هاد الشركة الجديدة وكتوصل برسائل مع الجمهور كبيرة، ووصلتها للادارة مباشرة وقلتها للادارة في العلن وقلت لهم حشومه عليكم، الناس مصيفط مشاريه survêtement S تتوصلها XL، انا شريت maillot M وصلني maillot S، اللي شاري M وصلو S، اللي شاري S وصلو XL. La qualité كاين اللي وصلاتو مزيانه، كاين اللي وصلاتو عيانه. شكون خصو يتكلف هاد المسائل؟ الادارة. الادارة قالت لك راه سلاتهم المرة الاولى والثانية والثالثة، والجمهور اللي غيضيع في رزقه شكون اللي غيتحمل المسؤولية ديالو؟ علاش كنقول لك الاهلي بعيدة عليكم؟ سير شوف الاهلي، اشوف، سير شوف المتجر التسويقي في الانترنيت غتفهم هضره هشام. سير دخل المتجر التسويقي في الانترنيت ديال الاهلي، شوف الاهلي كيفاش كيتاجروا بالنادي ديالهم. Sac ديال Ligue des champions، فيه مايو، فيه كاس بحال هذا، فيه صفارة، فيه العجب، فيه كاسكيط، 1500 درهم الاهلي كيخلصوا. ولكن ماشي الجمهور اللي غادي يتلام في هذا الشيء، لا، الادارة اللي تلام. علاش؟ لان ما عندكش ادارة، ما عندهاش قراءة، ادارة كتخربق. قلت لكم ذاك النهار احسن حاجة انك تستثمر في الجمهور، هذه الادارة ما استثمراتش في الجمهور، قلتها وعاودتها. اللي انا تنعاود ناكد عليها، واخا كاين بعض الكلام النبي اللي كيحمل المسؤولية المدرب راه ما تيفقاش في كره القدم، تنعرف شنو تنقول. اللي تيحمل المسؤولية المدير الكبير ما تيفقاش في كره القدم. رجع للمقابلات ديال البنزرتي اللي ما كانش باغي مقدم، وما كانش باغي بنتايك، وما كانش باغي يلعب كاع اللعابه، ما كانش حامل كاع مكعازي. رجع ليه وشوف الفرق دابا. الرجاء نقدر نقول لك انا راه فريق لا باس به، ولكن ال niveau ديال الاهلي لا، ال niveau ديال Ligue des champions باقيين بعاد. علاش؟ لانك راه كتبني فرقه، انت يلاه جيتي تبني فرقه. نعطيك exemple، رغم ان بعض المرات راه واخا نعطيك ثانية، اللي موسخ ليك دماغك راه غيكون موسخ ليك دماغك. كنهضر على الناس اللي ما كتبيش تفهم وراسها قاصح. FC برشلونة جابت كزافي، جابت لعابه جداد، رئيس جديد، شركة جديدة، مستشهر جديد، دات شي حاجة، دات Ligue des champions، دات كاس اوروبا تقسات منه مع من؟ مع مانشستر يونايتد اللي قساتها غير سيفيا. يلا ودويو، علاش البارسا ما داتش عصبة الابطال دابا؟ يلا حتى البطولة راه في الشك، علاش هاد البارسا ما داتش عصبة الابطال هاد العام؟ حتى هي خصنا نطالبوا بعصبة الابطال. مانشستر سيتي خسرات الملاير ديال الملاير على غوارديولا، لعابات غوارديولا كل عام تيجيب لعابه جداد، دات Champions League. نقدروا نقولوا فرقه عيانه؟ لا ماشي فرقه عيانه، عندها ادارة خدامه كتسنى كتصبر. نهار غادي مانشستر سيتي دي Champions League وحده، قسما بالله العظيم ما تبقاش تشدها، كنحلف لك بالله ما تبقاش تشدها. ريال مدريد اللي كانت عندهم Champions League التاسعة مده 10 سنين ما داتهاش، من ايامات زيدان فاش ضربها دوزها لي روبرتو كارلوس. الكره ديال راموس كل ما دخلاتش كره، بيريز مشى في حاله، زيدان مشى في حاله، انشيلوتي مشى في حاله. راموس ضرب البيت من وراها جاو 4 ولا ما عرفت 5 ديال Ligue des champions، 5 4 عفوا 4 ديال Ligue des champions جاو متابعين، وحده اللي مفرقه. اللي بغيتي تقاد فرقتك قادها اداريا، يكون عندك رئيس عنده كاريزما. قلت هذاك النهار، قلت لكم في الاول الرئيس الاخطاء اللي دار عطى الوعود، ما تعطيش الوعود للجمهور ديال الرجاء. انا مزاوق الرئيس اللي غيجي جديد للرجاء، اللي غيجي ان شاء الله جديد للرجاء، وما عندكش Ligue des champions عام جاي، عرفتي اش خاصك تخرج تقول لهاد القوم هادو كلمة وحده، قول لهم شوفوا الله يرضي عليكم اولادي، واحد 2 ans ما تهضروش معايا على الالقاب، تنقاد الفرقة، قادها اعلاميا، قادها تقنيا، قادها اداريا، قانونيا، شغلك هذاك ما بقاش نهضروا، بقاو جالسين تنتفرجوا غير في الرجاء. جاب الله التيسير غنصفقوا، ما جابش الله التيسير نصفقوا. المهم انا شي كون كنت انا في بلاصة الرئيس العام الاول فاش جيت وعندي كاع الفلوس وعارف اش كندير، والله تنقولها لهم بالله، نقول لهم شوفوا هذا العام ما كاينش، شتي راه كون قلتيها هذا الماتش اللي داروا الدراري مع الاهلي كلشي غيخرج كيصفق، برافو، نصبروا حتى العام الجاي، حتى العام الاخر. اكبر مشكل كتعاني منه الرجاء هو الصفحات ديال الفيسبوك. واخا نجيبو فلورنتينو بيريز غادي يبقى نفس المشكل. وانا تنقولها وتناكد كلامك اخويا، تناكد لك كلامك والله. واخا تجيبو غوارديولا للرجاء وما يلعب جوج ماتشات ثلاثه، تينوض الجمهور تيغرد الصرب وتيقول لي نمشي في حاله. علاش؟ لان عرفتي على الصفحات عندها اصدقاء ديالها كيمولوها، المدرب الفلاني، اللاعب الفلاني، هذا الرئيس شوف هذا الرئيس ضغطوا عليه يمشي في حالاته، هذا الرئيس نقولوا هذا الرئيس ما خدمش الرجاء نهائيا. عمركم ما فكرتوا علاش كان هذاك الضغط مني بدا هذا الرئيس؟ هو كان عليه الحرب، الحرب ملي كتديروا دولة على دولة. علاش؟ وفهموني اخوتي فهموني، هذا الرئيس ما خدمش الرجاء، متفقين؟ ما خدمش لحد الان، ما خدمش، ما دار والو، غيمشي في حاله وغيخليها متورخه، ما خدمش مزيان، متفقين؟ اعطيوني غير الجواب ديالكم. حرب دولة على دولة، علاش كيتحاربوا دولة على دولة؟ باش مني تغلب تشد هذيك البلاصة. راه هادشي اللي كيوقع. والرجاء غيجي رئيس غيحاربوه باش يجلسوا هما فيها، وغيجي رئيس اخر غيحاربوه باش يجلسوا فيها هما، وغادي هكا. نهار الجمهور يوعى يفهم هذه المسالة ويبعد على الاختصاص ويبعد على مواقع التواصل الاجتماعي ديال الناس الاغبياء اللي ما كتفهم حتى حاجة، قسما بالله الرجاء تتشد الطريق. والحمد لله تنقول عقلوا على هضرتي، الحمد لله الرجاء العام الجاي ما كاينش Ligue des Champions، ما كاينش الضغط، سير برد سير تجلس يلا. ولكن ما تخافوش، كاين داك النشير والغسيل غادي يخرج، ديروها في بالكم هذوك باش يطلعوا les pages ديالهم يبقاو يغوتوا ويسبوا ويعايروا. وسبحان الله العظيم، واش نتوما كيعجبكم المحتوى ديال الانسان انه كيسب وتيعاير الوالدين وبكلام نابي؟ تتبغيو هادشي؟ واش لدرجة انكم نتوما الكرامة ديالكم نازله حتى لهذا المستوى انكم تعايروا الناس، تعايروا اللاعبين؟ بغيتوني نهضر لكم اللاعبين، غادي نهضر لكم اللاعبين في اخر الحلقة، نهضر لكم اللاعبين شكون يلعب شكون ما لعبش تقنيا، نهضر لكم ماشي مشكل. ولكن كتسناوني نسب اللاعبين راكم غالطين والله. لا نسب المدرب والله حتى راكم غالطين، نسب البدراوي قسما بالله لا راكم غالطين. الا صمتي هاد رمضان سير راجع نفسك شوية، الا صمتي رمضان ايمانا واحتسابا سير راجع نفسك شوية. مني تبغي تسب عرف اش كتقول، عرف اش كتخرج على فمك، عرف شنو كتخرج. انا كنهضر لك مع الله عز وجل. اما تا القانون لا يحمي المغفلين. اللي كان مغفل ويكتب شي حاجة ويسبها وتابعوه قانونيا شغلوه هذاك بينه وبينه، لان القانون لا يحمي المغفلين، ولكن الله عز وجل راه لا يحمي الظالمين aussi. ديروها في بالكم. انا كنهضر معاكم بحال خوكم الكبير، ديروني انا هو خوكم الكبير. راه هادشي اللي كديروا فيه راه ماشي الصالح العام للفرقة. راه بغيتي ولا كرهتي الاهلي مستوى عالي عليك، الاهلي بعيدة عليك، راه ماشي كنشكر فيها، راه انت تفرجتي وشفتي كيفاش قتلوا الماتش كيبغاو هما. رغم شوف، رغم الضغط، رغم اللعابه تقاتلوا عطاو اللي عطاو، الجمهور تقاتل مسكين معاهم، الاهلي واقفة بغيتي ولا كرهتي. والاهلي هاد الفرقة اللي كتفرج فيها دابا، هاد عبد المنعم وهاد معلول وهاد هاني اللي في اليمين وهاد سوليه وديونغ، راه ماشي فرقه ديال عام ولا عامين، راه اكثر من 5 سنين هما مجموعين. الشريف وما داوش Ligue des Champions 3 سنين هادي، ولا داو هاد العام راه يستحقوها لان عندهم فرقه. انت يلاه جبتي فرقه و نقيتي المحيط ديال الرجاء من دوك اللي ما بقاوش كيمشيو في الطيارات فابور، وديك الغريبة اللي كانوا انا نعطيك، بغيتيني نعطيك انا غادي نعطيك. جات هاد الادارة الجديدة اللي كتقولوا ما خداماش وكنقولها حتى انا ما خدمتش مزيان، نقات لك المحيط ديال الرجاء، سدات الوزيز، ما كاينش سهرات ليليه، ما كاينش غريبة، ما كاينش اتاي، ما كاينش السمسار فلان فلاني، ما يدخل السمسار عندي. OK هادشي كلشي دار. حاجة وحده اللي ما دارتش مزيانه، ان الرئيس ديال الرجاء دار وعود كثيرة ما وفاش بها وما كانش عليه وعد. ثاني حاجة، المحيط اللي كان داير بالرئيس محيط فاسد، بلا ما نذكر لكم الاسماء، محيط فاسد. الاستشارة ديال البدراوي كانت ضعيفة مع ناس ما كيفهموش في كره. هذه هي الهضرة اللي كاينه. داكشي علاش كنقول ما يجيش شي واحد دابا يبغي يقرينا ولا يقول لنا ولا يفهمنا، الامور واضحة. ادارة السابقة التسيير ديالهم فاشل، وهذا الشيء اللي كناكلو فيه دابا هذه غير الفاكهة ديال الادارات القدام. اما الفاكهة ديال هذه الادارة اللي كاينه دابا مازال ما غتاكلهاش، غتاكلها العام الجاي ملي غتجي ادارة جديدة غتقول لك لا، المدرب خصو يمشي، هاد اللاعبين خصهم يمشي، هادو خصهم يمشي، هادو خصهم يديروا. هاد الادارة ها هي غادية في حالاتها. الادارة الجاية مسكينه اللي غتجي غيولي ثاني داك الضغط الجماهيري ديال انتدابات، لا خصكم تجيبوا لنا البحري، جيبوا لنا البحيري، جيبوا لنا اكسيل ماي، اكسيل ماي ما لاقش لنا صيفطوه، جيبوا لنا هذا ما لاق لناش صيفطوه، جيبوا لنا هذا. هادشي اللي غادي يكون ثاني. علاش؟ حيت ما بغيناش ندخلوا سوق روسنا. الرجاء خارجين على المنخرطين. شوف، المنخرطين عمرهم ما قدموا، باستثناء بعض الناس اللي محترمه، اللي كتعاون الفرقة وكتدعم اللعابه في الخفاء وما تتهضرش كاع، ما تتبانش فراتك. هذوك اللي كيبانوا تيديروا les audios vocaux وداك الشيء، هذوك راه غير اصحاب غريبة وتاي. اجي نجريو على هذا الرئيس، اجيو نديروا ليه الحرب، اجيو نشروا الغسيل ديالنا. هاد المنخرطين هادو اللي كيصيفطوا وثائق ديال النادي، المدونين، قال لك مدونين، كيصيفطوا وثائق ديال النادي. غير اسالكم في الله الاخوان، واش كاين منخرط مخارط في الراجا وباغي فرقته وتيخرج الوسخ ديالو وثائق بحال داك النهار اللاعب ديال الجامايكي ولا كيخرجوا الوثائق ديال اللعابه وكينشروها؟ هذا راه بغى 40 مليون، هذا ب 50 مليون، هذا راه ما تخلصش هذا الشهر. هذا على تقليدكم هادو منخرطين هادو. تكلمنا على المشروع في تخفيض ثمن الانخراط، تكلمنا على تسويق النادي، تكلمنا على متحف للنادي، تكلمنا على فكرة حتى تخفيض ثمن الانخراط والبطائق ثلاثة اللي غادي يكونوا: منخرط A، منخرط B، ومنخرط الذهبي، وزيد وزيد وزيد. هادشي كل اللي تكلمنا فيه، ديما كنا كنتكلموا فيه، داروا به هاد الناس المنخرطين. غتكلم لهم يهزوا يديهم ويقول لك لا لا نوافق، الا عندك 20,000 درهم ونوافقوا لك عاد تجي، حيت ما باغينش الناس تدخل للراجا، ما باغينكمش تفيقوا، باغينكم تبقاو بحال هكا تطالبوا بالانتدابات والمدرب يتبدل فقط لا غير. واحد الوليد مسكين كتب لي اقصاء حلالا طيبا. الحمد لله، الا ربحنا كنربحوا بالحلال الطيب، ولا تقصينا هكا راه ما كنسحبوا ما كنبكيو، راه الاهلي كانت احسن منا وافضل منا. سمعتيني يا وليدي؟ راه ما كان شوف، راه ما كنسحبوش حنايا. راه الا بغيتيني نعطيك خو الهضرة ديالك راه نعطيك خو الهضرة، ولكن انا ما مساليش ليك. الا عندك فرقتك وفاز، سير اخويا الله يسهل عليك، الله يعاونك انت وياهم، سير اخويا دعم فرقتك. حنا لا كنهضروا على حق فرقتنا وما تنجبدلكش فرقتك. اما باش تقول لي حلال طيبا، كنديوها حلالا طيبا، وهاد البطولة كلها فاسدة وانت عارفها فاسدة، وانت عارف راسك اصلا فاسد اللي داخل هنا. راه الجمهور قال لك واحد الدري واش الجمهور هو المشكل؟ لا، راه الجمهور هو اللي كياخذ المشاكل. كاين واحد النوعية ديال الذباب الالكتروني، هذا هو العمل ديالها، هذا هو العمل ديالها، ما عندهاش شي عمل اخر، هذا هو العمل ديالها. ونتحدى يكون عندها شي عمل. كتكون جالسة حاطه بحال هاد التليفون هذا، شي هاد التليفون كتجيبو تتحطو وتتجلس الارض وتتبرا تخرج في السم لعباد الله. وإلا كنتي مغاير معاهم ولا كنتي ضد الفكرة ديالهم، ما كاين غير الله ينعن والدين، الله ينعن والدين، الله ينعن والدين، الله ينعن بو، الله ينعن ام. هادو هما الناس اللي كتنتظروا منهم الخير. سيروا اخوتي، الله يعاوننا ويعاونكم ويعاونهم. انا واخا ما عمري ما غنتفرج في هاد النوعية، هاد النوعية ما نقدرش نتفرج فيها. يلا السي عبد الله، هاد الوليد اللي كتبتي هاد الهضرة كنعرفك انا رجاوي، انا دابا غادي نبلوكيك باش ما عمرك ما تدخل هنا. زيد. نحتاج إلى بناء جيل جديد يستطيع المنافسة على الألقاب على المدى الطويل. هذه الفكرة ديالي من ديما الحمد لله ما تغيراتش. إلا بغيتي الرجاء تمشي بعيد، عطيني المشروع. المشروع البدراوي فاش جا حط المشروع ما خدموش. هذه الهضرة اللي كاينه. ومني سولنا في الاول المدة ديال 3 شهور الاولى قال لك علاش ما خدمتوش، كاين بزاف ديال المشاكل المحيطة بيا ما نقدرش نبدا نخدمو دابا. ايوا تاليا غادي يتخدم هذا المشروع، تنزلوا لل deuxième division. لا سي خصو يتخدم المشروع، كي جيتي خصو يتخدم المشروع، درتي غلط كبير. منذر الكبير إقالته تعتبر انتحار، لأنه عرف تفاصيل الفريق وعرف العاهات واحد بواحد، إلى غيرته غتجيب واحد يدوز موسم عادي. هادشي اللي بغيت شكرا ليك. منذر الكبير diplôme UEFA Pro، منذر الكبير درب منتخبات، منتخب التونسي، درب فرق اللي كبيرة، الترجي، وزيد وزيد وزيد. منذر الكبير عنده فكرة على افريقيا، تيعرف شنو كاين، عنده المستوى ديال اللاعبين catégorie B. نهار تصبر على هاد منذر الكبير وتجيب ليه اضافه العام الجاي يقدر يكون مزيان يمشي معاك، ولكن ما تعاودش ثاني تخرج وتقول لي نجيب لك لاعب ب 50 مليون 60 مليون 70 مليون، اما غادي دير حتى حاجة. غتبقى تدور تدور تدور، تلعب البطولة على الادوار الثالث الرابع الثاني. العام الجاي توجد فرقه. شوف، بغيتي لعابه واعرين، جيب ادارة واعره تجيب لك موارد قاره. راه الموارد قاره، لا ما عندكش ما تجيبش اللعابه. ما تنسى، شوف، راه واخا يجيبوا لكم ثاني رئيس ملياردير، راه قلتها لكم قبل ما يجي البدراوي، عمر الرئيس اللي عنده الشكاره وما عنده المشروع ما غيخدم ليك، لان الرئيس اللي عنده الشكاره غادي يعيا ما يعطي وما يعياش ما يشد، غيقول لك حبس، نعيت ما نعطي. راه كيبان لك لاعب 300 مليون بحال كيجي غالي، وراه ما لعب ما والو. راه ملي كنشوف انا اللعابه ديال الاهلي ولا سان داونز ولا راه اللاعب من 2 المليار الفوق. الشريف، الشريف، 2 المليار الفوق تقدر عليها؟ واش تقدر عليها؟ شكون خصو يقدر عليها؟ منين انت عندك الجمهور بحال ديال الرجاء وتقدر تستثمر فيه وتخرج منه الفلوس، تكون عندك شوف، راه الاهلي المصري راه كدور ب 50 مليار في العام، في العام، في العام. انت راه ما تدورش بخمسة صحيحه. 50 مليار في العام حتى ل 60 مليار. تنهضر معاك في كره. واش انت بغيتي، انت عندك لاعب 300 مليون، بغيتي تضرب فرقه عندها 50 مليار في العام باش كدور؟ وكون معايا واقعي شويه، انا كنهضر معاك واقعي دابا، كون معايا واقعي. بغيتي لعابه يضربوا الشبكة بحال ديال سان داونز من بعد، جبد الفلوس، ولكن منين غتجبدهم؟ موارد قاره. قلنا نديرو des restaurants، قلنا نديرو des cafés، نديرو نوادي، نهزو كريديات ونديرو شركات نخدمو بها، والجمهور هو اللي غادي يرد، لان ال terrain ديما عامر. اما ديك كازا ايفنت بلا ما نهضروا عليها، وهذيك البنية اللي ماتت الله يرحمها، وسمعت مؤخرا كاع مات واحد الوليد حتى هو. غير في نظركم هذه كره القدم اللي كيموتوا فيها جوج الناس ولا ثلاثه؟ ربي، هذه كره القدم هذه؟ عندنا الوقت نسبوا الناس ونعيروا الناس ولا نترحموا على الناس ولا ننظموا روسنا؟ ربي ما حشومش عليهم هاد الناس ديال كازا ايفنت، التنظيم ما قادرين ينظموا، تيدخلوا فلوس صحيحه. شكون يقدر يهضر على الحقوق ديال هاد الناس اللي ماتت دابا؟ شكون اللي غيعوض هاد الناس اللي ماتت دابا؟ شكون اللي غيعوضهم في الناس اللي ماتوا مساكن؟ ماشي عيب وعار هادشي؟ شكون غيعوض الناس اللي خلصوا البطائق ديالهم وما دخلوش؟ شكون اللي غيعوض الناس ال ticket ديالهم وما دخلوش؟ شكون يعوض الناس في هذا الجمهور اللي كيتقاتل ويجري ويعرق وينشف والفرقة ما كايناش؟ شكون غيعوض هاد الناس هذا؟ شكون؟ حرام عليكم، خصكم توقفوا هادشي. خويا هشام، حنا راه كنا مع بقاء منذر الكبير وانت دابا توازنهم، كتب مسير وازن. شكون اللي ضد هاد الفكرة هذه؟ اي مدون يجيب لي اسم رئيس جديد عنده مشروع وبغى يخدم وما عنده تدرم، انا كنقسم لك بالله تندعمو. انا الاول غندعمو، ندعمو كجمهور، ما ندخلش في الاختصاصات، jamais نبقى نهضر في المسائل التسييريه. ندعمو اخويا، ندعمو. علاش؟ لان انا رجاوي، تنبغي فرقتي. شتي، راه يجيني رئيس ماشي هاد الزيات يرجع للراجا، يرجع للراجا واخا خلاها، راه تنقول راه تنتحمل مسؤوليتي، خلاها وقت شده، ولكن تسيريا السيد عنده ما يقول. غير هو ملي كتخلي وقت شده كنولي واش بسبب المنخرطين اللي داروا، كانوا كيديروا الحرب على هذا اللي كاين دابا، ولا بسبب اخر، الله اعلم، ما نقدرش نحكم عليه. ولكن تسير السيد كان غادي مزيان. مني بعتي مالونغو ورحيمي قلنا غتجيب لعابه، ولكن تبيعهم وتمشي. انا من الناس اللي ما كندافعش عليك، كون معاك واضح، انا ما كندافع على حتى لا رئيس، حتى البدراوي دابا انا ما كندافعش عليه. ولا بقى بحال ما بغيتوش يكمل في الراجا، الا بقى بهذا التسيير هذا ما بغيتوش انا يكمل في الراجا. الحمد لله انا ما تابعت لا رئيس، انا ماشي بحال شي وحدين، انا الحمد لله ما تابعت رئيس. كان عندنا تواصل مع الادارة مع الرئيس عطيناه المشروع هضرنا من المشروع هادشي فاش كنهضروا، ولكن واش تابع ليه؟ لا، ما تابعش ليه. علاش؟ واحسن حاجة نقولها لك ان ما بغيتوش يكمل في الرجاء. علاش؟ لانه ما يقدرش يقدم للرجاء. واخا شي المدرب ملي كيكون واعر وتنقول لك خصو يمشي من الرجاء، صافي اللعابه ما بقاوش بغاوه، بحال الرئيس دابا. اذا الحمد لله انا ما تابع ليه، ما تنطبل ليه، ما تنطبل لغيره. كيت اللي كيطبل لغيره. اجي اخويا اسماعيل الليلي انت. بالعودي خويا هشام راه كان في لجنة اعلامية في 2013 وناضوا حاربوه، السيد تيقول الحق ناضوا حاربوه. راه اي واحد كيقول الحق راه كيحاربوه. راه انا كنتحارب دابا. راه ملي كيطلع عندي وليد صغير وتيقول لي داير الادسينس في اليوتيوب، اول حاجة هو غبي. نهار حليت القناة حليتها بالادسينس وانا صانع محتوى، ياك؟ الا كان شي دخل مالي هذاك حقي، حقي تنخدم عليه، ما غاديش نضيع عليك وقتي انا gratuitement. ونزيدك حاجة اخرى يا المكلخ، اسمع مزيان، اسمع مزيان، اسمع مزيان مزيان، تسمع هذا ال message يا المكلخ. سير سول اي يوتيوبر في العالم، قول ليه فيديو فيه 20000 شحال كيعطيك؟ 30 درهم، même pas. الا عطاك 13 درهم لاباس عليك، 20 20000. راه الفيديو ديالي في اليوتيوب باش تعرف راسك مكلخ، ما كنديرش حتى 10000، 10000 ما كنديرش، يعني حتى 13 درهم ما عنديش انا في فيديو يا المكلخ. ومني تندير الفيسبوك احتراما للوليدات اللي ما عندهمش. نهار بديت في اليوتيوب ما عنديش قناة فيسبوك نهائيا، ما كانش عندي فيسبوك، وطلبوا لي الوليدات اللي ما عندهمش نجمه 6، وقلت حشومه نحرم هاد الوليدات من البرنامج ديالنا. كنا كنهضروا في التكتيك، رجعوا اللايفات القدام ديالي ورجعوا البرامج ديالي الحمد لله الهادفة في الكره، كانت في اليوتيوب فقط، كانت عندي 13000 مشاهد. دابا عندي شحال في اليوتيوب كامله؟ 20000 abonnés ولا 26000 abonnés. شحال غتخلص ليك؟ 12 درهم، 11 درهم في la vidéo، الشهر كله كتدخل لك 300 درهم، 400 درهم. جي انا نعطيك هاد 300 درهم، مابقاش تدخل عندي لهاد الادسينس اللي صدعتي راسك وراسي بيه يا المكلخ. وكل نهار كنقرا تدوينه الادسينس يا المكلخ. جي انا نعطيك الفلوس، جي انا نعطيك، جي انا نعطيك، والله تنعطيك، راك عارف على من كنهضر، جي انا نعطيك. الرجاء خاصها رئيس ذو شخصية وخبره. الحمد لله، شوف الحمد لله الجمهور ديالي هي دابا اكثر من 2400 واحد في فيسبوك واكثر من 1400 واحد في اليوتيوب. دابا حاليا كنهضر معكم، قسما بالله الا تعزلات دوك الذباب الالكتروني عطيتهم القاصح مشاو. دابا ما شاء الله الناس كتهضر على التسيير، الناس كتهضر على الهيكله، الناس كتقول لك اودي فرقه ما خصهاش تمشي كامله، كاينين اللعابه اللي نقولهم لك، بغيتي نقولهم لك كتب لي قول لي هشام، قول لي اللعابه اللي بغيتيهم يمشيو من الرجاء ونقول لك، وما نرحم حتى واحد، والله ما نرحم شي واحد. الا بغيتي، واش بغيتي فرقه واقفة على الصح، بغيتي تجيب مثلا مسير واعر يجيب لك انتدابات واعرة، نقول لك اللي خصو يمشي في حالاته شكون يبقى عندك في الرجاء. كما قلت لك العام اللي فات قلت نفس الهضرة، ودوك اللي بقاو في الرجاء ما بغيتهمش يبقاو ذاك العام، اما مني بقاو صافي دعمتهم. علاش؟ لانهم في الرجاء فرقتي خصني ندعمها صافي، ما بقاش عندي البديل، ما كاينلاش نحارب اللاعب هذا ولا هذا ولا لا. ضحكتينا، وراه ضحكتك نيت اخويا، لانه كاين بعض المكلخين خاصك تهضر معاهم باللغة ديالهم. ها فين ما دوا مسكين ينوض ليك الادسينس. واش ضرك الادسينس؟ انا نقول لك اسمعني مزيان، انت اسمعني. الا ضرك الادسينس اخويا غنصحك نصيحة وحده، وبخصوص كاع الا كنتي عايش في شي دولة اوروبية ولا هنا، سير اخويا دير غير حياتك اليومية. شي واحد في الغربة بحياته اليومية صور وليداتك، سير لماكدونالد، سير لشي بلاصة، سير دور صور انت ووليداتك وخرج وتسارى، قسما بالله تتربح مزيانه. اما تقابلنيش انا والله تتربح مزيان. ولا سير دير الروتيني، ولا دير بحال هاد الحوايج هادو وقدمها للجمهور، راه كيبغي هادشي. اما لو بغيت تهضر الكره ما عندكش، الا ما عندكش راه ما تقدرش، الا ما عندكش les moyens تهضر في كره مثلا. الا كان المحتوى ديالك هو هشام ما تمشيش بعيد، كون اكيد ما تمشيش بعيد. الا كان المحتوى ديالك هادف وفيه الكره انا متاكد راك غتمشي بعيد، الناس راه كتبغي تفهم كره وتوعى الكره. اما الا بغيتي نصيحتي انا وبغيتي vraiment الادسينس نيت ديال المعقول، الا بغيتي واحد million vues chaque jour وداكشي، دير حياتك اليومية وريهم الحقيقة ديالك. سير والله يا خويا تدخل مزيان، انا غنقسم لك فمي بالله. ما كاينينش مستثمرين واعرين في المغرب، لان ما كاينه حتى فرقه فيها شي مستثمرين واعرين، ما كاينينش des projets في المغرب واعرين. انا شوف نقول لك التسييرين حيد الفتح الرباطي، الما باقي مولين الشكاره والباليزه. نجيك من الاخر، الفتح الرباطي غادي على قده، والله الفتح الرباطي يكون كان عند الجمهور والله ما تشدوها، تسييريا والله ما تشدوها. برافو عليهم الفتح الرباطي، جمهور قليل جدا، مداخل عيانه، ولكن عمرك سمعتي عندها ال litige؟ عمرك سمعتي شي لاعب خرج من الفتح مشى دعاها؟ عمرك سمعتي شي جمهور ديال الفتح الرباطي تيقول لك اللعابه ما مخلصينش؟ حنا عندنا ولاو سيدي الذباب الالكتروني كيدافع على اللعابه ماشي على الرجاء، ولا تيقول لك اللعابه ديال الرجاء ما مخلصينش. انت محامي ديالو، لا ما مخلصش راه يدعي الرجاء ويتخلص وتحمل المسؤولية ديالها الادارة. يلا مني ولا واحد كيكتب لك اهول ولا علاقة، زيد. خويا هشام اسمح لينا، خويا هشام صراحة انت احسن محلل اللي كنعرف، بارك الله فيك اخويا. اهولو اللي كيتكلم على شد جوج الصفرات، راه كاين واحد القانون ديال الفار بين الشوطين، كيقدروا يعيطوا ل l'arbitre تيقول ليه الصفرة راه ما ديزاش ديالو، راه ما عندوش، كيشوفوها هما ولا شوفوا شنو كاين تما. راه ما تقولش لي اولو شد صفرات الله ما يرحمو، الفار يعيط ليه يقول ليه صيفطو في حالو. ذنوب السلامي، لا خويا ماشي ذنوب السلامي. والله شوف نقول لك واحد القضيه، كون بقى مسكين كاع السلامي والله ما يدير في الراجا. علاش؟ لان ال catégorie ديال اللعابه هو هذاك. اغلبية في الرجاء والله ما كيفهموا كره، داخلين غير الجبهة. خويا هشام شكون هما اللاعبين اللي خاصهم؟ ايوا كتبوا لي الاخوان الا بغيتو. بغيتي القاب خصك لعابه اللي واقفين، ها انت هادشي اللي بغيتي. واحد الوليد قال لي هشام انت كتحمل المسؤولية ورا هادشي اللي وقع على الرجاء. ومزيان نقرا لكم انا كلشي، راه ماشي انسان كنقرا غير الميساجات. اعطيني فاش كنتحمل المسؤولية. درت شي انتدابات ياك، جبت شي مدرب، عطيت شي خطط للمدربين يلعبوا بها. فين فاش كنتحمل المسؤولية؟ اني دعمت الرئيس، انت دعمتي الرئيس. انا وياك لا انا وياك تنتحمل المسؤولية، لا انا ولا انت كتحمل المسؤولية. علاش؟ لانك دعمتي على حسب النوايا ديال الرئيس. لان مني جاب ال projet جابو كتابي فيه تخفيض ثمن الانخراط، فيه الهيكله، فيه قناة اعلامية، فيه قناة قانونية. هادشي شناه؟ لا انت غادي نلومك ولا انت غتلومني. علاش؟ لان الغالب الله. واش انا غنعرف اش كاين في النية ديال هذا الرئيس؟ انا ما كنقولكش دابا النية ديالو خايبة وخرج على الفرقة ولا دار، ولكن تسيريا ما خدمش مزيان. الا ما خدمش مزيان يمشي الله يسهل عليه ويجي رئيس اخر. وكنفضل ان هاد رئيس اخر اللي غادي يجي ما يجيبوش هاد المدونين والصفحات اللي كيطبلوا لشي رؤساء قدام. تنتمنى حتى شي رئيس قديم ما يجي، يجي رئيس ما عندوش الفلوس، يكون غير قاري وواعي وخليه يخدم. اولا بعدا شوف، اولا بعدا ها انتم غادي، انا نقدر نلوم الجمهور في حاجة وحده، التدخل اللي كنتو تدخلوا في اللعابه بزاف قبل. كنتو كتغوتوا على اكسيل ماي، جا اكسيل ماي، وكنت انا من الداعمين لاكسيل ماي يجي، وجا اكسيل ماي ولعب اكسيل ماي، ولكن ما لعبش، ما دخلش في الخطة مزيان. كلكم خرجتوا كتقولوا يمشي في حالته اكسيل ماي يجيبوا تسعود، الا الوحيد العبد الضعيف هو هذا اللي كنت كنقولها، تنقول خاص اكسيل ماي يبقى عباد الله. قلتوا لي لا هشام ما كيعطيش، راه عطاه فرصة وجوج وثلاثة. كاين واحد الاخ ديالي سي محمد دائما حتى هو كان كيقول لي، كيقول لي خويا راه عطيناه 9 الماتشات وما دارش، كان عليه يبقى بحال هاد الماتشات يلعب، لان خابه راه قلت هذيك الخطرة راه ماشي تسعود، خابه بحال غنقدروا مهاجم وهمي، كون كيلعب ورا تسعود غيعطيك كثر خابه. تلعب 4-4-2 خابه وتسعود والله تيعطيك كثر. ولكن الجمهور كيتدخل، وملي كيولي الضغط والرئيس كيتصنت للجمهور، الرئيس الشخصية ديالو كانت ضعيفة لانه كيتصنت للجمهور. لان الا بغيتي تجيب شي لاعب ما كتشاورش مع الجمهور، ما تسوقش الجمهور فيك، تحمل مسؤوليتك انت. ها هو دابا انت خسرتي، ها مشى اكسيل مايا انت خسرتي مع الاهلي، دابا الجمهور ولا غادي نحملوه المسؤولية؟ لا، غيقول لك انت هو شغلك، ولا الا قلت لك طيح في البير غطيح في البير. هذه هي الهضرة اللي كاينه. Alors كلنا دعمنا البدراوي، خاصة مني سمعنا شيك مليار ضمانه خالد البناني، وهذه الهضرة اللي كاينه ديال المعقول. علاش كتبوت كتنصلوا من المهام ديالكم بغيتو تلوحوها مسكين على هشام؟ انا راه ماشي مسكينه، ما نخافش منك انا. عندك صحاب لك انا غنخاف منك، حيت تقول لي راه انت دعمتي، دعمتو، راه تنقولها لك انا بوجي احمر الحمد لله، كنعرف شنو تنقول. كيتك انت منافق، دعمتيه في الاول ودابا كتعاير فيه وتسب فيه، وكتقول كتنكر انك دعمتيه. لا دعمتيه، وانت انت دعمتيه، وهذاك انت هذاك اللي وراه انت دعمتيه، كلكم دعمتوا البدراوي. ما تكونوش منافقين، دعمتوه لانه عرفتوه من الاول النية ديالو جا بغا يخدم، بغا يتقاتل، وتعاونتوا معاه على الحروبات اللي كانت ضده، ومنهم هاد العبد الضعيف. اليوم الا جيت غنهضر تسيريا ما خدمش مزيان والله يسهل عليه يمشي في حاله، راه ماشي غنخرج نسبو ولا نعايرو، لا ننتقدو رياضيا. ما خدمش للراجا تسيريا، انت خصك تقولها يا هشام عندك الحق اخويا، دعمناه وما خدمش السيريا الله يسهل عليه، جينا رئيس اخر. هذا العام ما كانش ناجح، جاب لنا بعض الانتدابات كانوا فيها اللي ناجحين، كانوا فيها اللي ما ناجحينش. هذه الهضرة ديال المعقول. الا بينا نرجعوا في اللوق، راه فاش جا هذا الرئيس راه كان لوسخ في الراجا. واش اللي تيجي عباد الله، واش عقلتوا على واحد اللاعب اللي كان بان لينا 11 عام هذه ما تخلصش، يلاه خرج، ما عقلتش على سميتو، فكروني بسميتو. عاد ما نتكلمش لكم على العالمي ديال السي حسبان، مع احترامنا للرئاسة ديال حسبان، 500 مليون. علاش؟ حيت ما بغيتوش تخلصوا من 100 مليون. ناض شي مدون فيكم دواها، ناض شي دبابة تكلم على هادشي، حتى شي دبابة ما تكلمت على هادشي. خويا هشام، ما عندناش هاد الادارات اللي قلتي، هذا هو الوقت اللي نخدموا عليه، وانا تنقولها وتناكد الهضرة ديالي. ما عندكش Ligue des champions العام الجاي، ما عندكش ضغط. ها اللعابه اللي غادي تجيب، جايب لعابه مزيان. هذاك كامارا اللي كتهضروا نتوما على منذر الكبير، نتحدى شي مدرب في الرجاء. هذاك كامارا اكثر من 3 سنين هو مدفون في الرجاء، عمر شي واحد جا لعبو، منهم الطوسي، منهم فيلموت، منهم تال سعد الشابي، وزيد وزيد وزيد. مني جا هاد السيد راه لاعبو. علاش؟ لان هاد السيد كيمشي يتفرج في ال juniors، كيعرف اشنو كاين. السيد بغى يخدم معاكم، بغيتو حيت خسر ماتش مع الاهلي بتنوضوا تضربوا فيه، هو ما حشوماش. صافي، دابا انا نعطيكم كاع واحد القضية كنت قلتها ولكن ما بغيتش نشوش بها. قسما بالله الا عيطوا لي جوج ديال الناس: هشام وقف معانا يجي المدرب البلجيكي. ديك الوقيته منذر الكبير يلاه بدا وخدام مزيان. شكون المدرب البلجيكي؟ المدرب البلجيكي السابق ديال الجيش الملكي. والاصدقاء ديالي منهم علي، منهم طارق، راه في راسهم هاد الهضره، والله شاهد على ما اقول. وقلت لهم: شوفوا اخوتي، قلبوا لكم على شي واحد اخر. قسما بالله قالوا لي: اللي بغيتي احنا معاك. قلت لهم: قلبوا لكم على شي واحد اخر. علاش؟ لان مصلحة الرجاء اللي كتهمني. انا ما سوقي في منذر، ما كنعرفو، ما صاحبي مع خويا ما ولد عمي. علاش كتهمني خدمته؟ حيت انا شفت خدمته. شكون اخويا هشام اللي خاصو يمشي علينا؟ شكون اخويا هشام؟ بغيتو نهضروا تقنيا؟ واخا، انا معاكم راه، ولكن اخوتي راه الناس ديال يوتيوب بوحدهم، فيسبوك ما تيكتبوش شكون يبغى يمشي، باش انا نحيد عليا المسؤوليه، باش انا بغيت نهضر مرة اخرى شدوني من لساني. انا ملي كنقول شي حاجة كنتحمل مسؤوليتها. شدوني من لساني. اللاعب اللي قلت لكم ذاك العام اللي بغى يمشي، غنقول لكم هذا العام، وشدوني من لساني. مدرب الصراحة مزيان، تبارك الله عليك اخويا، مدرب مزيان. اغلبية كتكتب مدرب مزيان، تبارك الله عليكم. خويا هشام عندك الحق، كنا دعمناه ولكن ما نجحش، كانت وعود كاذبه. وهذه الهضره، هذه الهضرة ديال المعقول. كنا دعمناه ما نجحش، وفين؟ ودابا خصنا نلوحوا على شي مدون مسكين لا دعمه ولا شي ادارة لا دعماتو؟ ما خصناش، بالعكس خصنا نكونوا متحدين، نكونوا رجال حنا كاملين. علاش؟ بغينا فرقتنا. انا هنا راه غندعم فرقتي، راه قلتها لكم، راه والله واخا تخسر نخرج معاكم، حيت ما عنديش جوج وجاه، الحمد لله عندي وجه واحد. La vérité، بعض الجماهير هما اللي خارجين على بعض الجماهير هما اللي خارجين على الرجاء. قسما بالله الا متفق معاك، انا حلفت لك بالله، والله الا متفق معاك. كنقول لك علاش. نعطيك exemple بسيط وانت رجع الحكايات قديمه. مؤخرا قبل الماتش ديال الاهلي ديال l'aller، الرجاء ما مخلصاش الضوء، كلشي كتبها في la page ديالو. هادو راه رجاويين. قال لك السي على تقليدك، الوقيته اللي نركزوا على الماتش ديال الاهلي كنركزوا على التفاهات. عاودوا خرجوا جماهير اخرى: البدراوي جري على الزنيتي وقال لي تفوا عليك وما نخلصكمش. عاودوا كتبوها الجماهير ديال الرجاء. بالله عليكم الاخوان، هذه جماهير هذه؟ بالله عليكم هذه صفحات اللي كتكتب هادشي؟ رجع la page ديال هاد العبد الضعيف، الا لقيتي شي نهار كاتب مسالة ديال السوء على فرقتي نطفي دابا هادشي، نحبس. اللاعبين على قد الحال، هذا هو المعقول، وهذه الهضرة اخويا اللي كاينه. نقول انا كلشي تيقول يقول خويا هشام شكون هما اللاعبين اللي خاصهم يمشيو، انا نقولهم لك، ولكن ما تقلقش مني، ما تفاجئش. غادي تتفاجئ، غنقول لك شي لاعبين غيمشيو وغتفاجئ. واش بغيتي تربح Ligue des champions، بغيتي تلعب على مستوى عالي وتجيك ادارة زوينة وتجيب لعابه واعرين، نعطيك انا كاع اسامي اللعابه اللي ضيعتي في البطوله، نعطيهم ليك، ونعطيك الاسامي كاع اللاعبين اللي قلتهم العام اللي فات. وها الفيديو باقي، ما كنمسحش فيديوهات ديالي، انا ما عنديش جوج وجوه. مؤسسات المنخرط فاشله، لازم تكون مقاوله رياضيه. متفق معاك. شوف راه شوف ذاك رئيس الوداد الرياضي، نقول لك الصراحه، نقول لك انا الصراحه، رئيس الوداد الرياضي رغم انه انسان غير مهيكل وما تيفهمش في التسيير، ولكن قاد بشغله. نقول لك علاش قاد بشغله. عرفتي من نهار اش عجبني انا؟ من نهار هز الزرواطه على هذيك ما تشوفش تيفي، نهار هز عليهم الزرواطه وقرقب لهم الراس وقال لهم: يلا خو عليا انا. هذاك راجل. علاش؟ حيت ما دخلهمش عنده للدار وما دخلهمش الكولاسه ديال النادي. ثاني حاجة شنو هي اللي وقعت في الوداد؟ يا من هو منخرط يمشي في حالاته، ما مخلصش ما منخرط بسلام عليكم. كاين انا اللي مكلف بالوداد، رغم اننا ضد هذه الفكرة ولكن على الاقل خدم المصالح ديال النادي. انا ماشي كنشكرو هنا، انا ما كنبغيش هاد المولين الشكاره بصراحه، واخا يكون فرقتي ما نبغيش، ولكن على الاقل كان قاد بشغلو. ديال الهضرة ديال المعقول. خويا هشام كنا دعمناه وما نجح. لا، سمح لي اهولو بالمقدم، تبارك الله. Alors العام الجاي، alors غياب الناطق الرسمي للفريق فتح الباب امام ترويج الشائعات، لكنها ليست مبرر للاخفاق. هذه راه غير مسالة اخرى. شكون خاصو يمشي اخويا هشام؟ واخا نقول لكم اخوتي هشام، العام اللي فات شنو قلت؟ اسمعوا لي مزيان شنو قلت. جا داك كابانغو، ما كنتش بغيتو، كنتو تغوتوا عليا اش كتعرف في كره، مشى في حالاته من بعد ما دار حتى حاجة في الرجاء. جا داك بادي بانغا، كنت بغيتو يبقى هاد العام هذاك، كنت بغيتو يبقى في الرجاء، وكون بقى غادي على الاقل اللي يعاون بولكسوت، يعاون بوزوق، ويكون صانع العاب عندك. الناس اللي ما كتفهمش كره قال لك لا نصيفطوه باش نخليو غاية. اذا انا كنت محق الحمد لله، كنت قلت لكم غاية هو اللي خصو يمشي، ما عندكش ما دير حتى العام الجاي. واسمع مزيان اش غنقول لك باش تسجلها عليا، ها هنسالي، راه ما عندك ما دير بحارس اجنبي الشريف، خاصك 5 لاعبين اجانب يصنعوا لك الفريق، ماشي اهولو بوحدو. تصور يكونوا عندك 5 ديال الاجانب يصنعوا لك الفريق، ماشي لاعب واحد يصنع لك الفريق. اذا كنت محق انك بادي بانغا يبقى هذاك اللي ماركا البيت على الجيش ويمشي غاية الله يسهل عليه. درتو العكس، احتفظتوا بغاية، صيفطوا بادي بانغا، صدقتوا مصيفطين غاية وبادي بانغا وما درتو حتى حاجة. اذا تسيريا تقنيا كنتو عيانين zéro. ها وحده. نهار جا النهيري ونهار جا حميد احداد، شنو قلت بالحرف؟ قلت كيف يعقل فريق الرجاء الرياضي يجيب لاعب من الزمالك ما كيمارش وضعيف وما يمكنش الزمالك يطلق لك لاعب هو ثقيل. جا هو والنهيري للرجاء، بانوا مزيانين على الرجاء. شنو قلت بالحرف؟ الله شاهد على ما اقول، وباقي الفيديو ترجعوا لهم. قلت بالحرف النهيري كيبان لكم مزيان وحداد كيبان لكم مزيان حيت عندكم لاعبين ضعاف، كان عندك العرجون ثقيل، كان عندك متولي ثقيل، كان عندك حفيظي ثقيل، كيبان لكم الحداد والنهيري كيجريو كتقولوا واه هنا بتنا. قلت لكم لا الاخوان، انتدابات فاشلة وغترجعوا لهضرتي. انتم رجعتوا لهضرتي. اليوم انا غادي نقول لك بالحرف، الا بقى عندك النهيري في الفرقة عمرك ما دير الجناح، مع احترامي ليه، انا كنهضر هنا كرويا، والله ما عندي شي حاجة ضد هذا السيد كما كنتو كتقولوا قبل ضد العرجون. والله فين هو العرجون دابا؟ كيلعب في البايرن ميونخ. يلا فين؟ ما عطيني شي لاعب من اللعابه اللي مشاو، عطيني لاعب واحد نقدروا نقولوا من غير متولي النتائج الايجابية ديال الفرقة ديالو. ورغم ذلك انا كنت بغيت متولي يبقى عام واحد. واش عمري قلت لكم ما بغيتش متولي يبقى؟ شدوني من لساني، قلت لكم متولي يبقى عام واحد يلعب ثلث ساعة ماشي ماتش، ثلث ساعة. علاش؟ الخبرة ديالو كتنعف في ماتشات بحال هادو. اكسيل ماي قلت لكم الخبرة ديالو تنعف هنا بعد هادشي كلشي الحمد لله قلتو. اجي نرجع لك دابا اللعابه اللي خصهم يمشيو. مذكور ما يبقاش فريق الرجاء الرياضي، الله يسهل عليه، وانا ما عمري ما ضده ودعمته. بنتايك ما يبقاش في الرجاء، الله يسهل عليه، ما عندوش مواصفات ثروة رغم التكوين ديالو، رغم الحمير تكلم عليه ولاعبين اخرين وحتى الاخوان كاملين، مع احترامي ليهم، ما عند بنتايك ما يدير في الرجاء، ما عندوش الفورما ديال الثروة، ما عندوش الكاريزما ديال ظهير ايسر، ما عندوش. بغيتي فرقه واعرة نقول لك اللي خصو يمشي، وديك الساعة اللي بقى فكر فيه انت. الهدودي الله يسهل عليه، الهدودي الله يسهل عليه، اسمعني مزيان، والله ما ضد شي واحد. الزنيتي الله يسهل عليه، خاصك تبني فرقه مع حارس كبير، خاصك حارس طويل، حارس كبير عنده ال clean sheet مزيانه، كيشد ضربه جزاء مزيان. الزنيتي دار داكشي اللي ما يديروش حارس كر في افريقيا، ولكن الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. وما تقولش لي رجوع غاية، ما بغيتش انا لاعب اجنبي حراسة المرمى، راه كاين الحارس ديال الفتح، راه كاينين حراس في المغرب الفاسي كيتكونوا، دبروا على حارس ديال المرمى. نكمل لك الهضرة ديالي، نجيو لوسط الميدان. زريده الله يسهل عليه، مكعازي كذلك الله يسهل عليه. الا بغيتي صانع العاب من مستوى عالي ومن طراز عالي، مكعازي وزريده الله يسهل عليهم. في حاله بغى يكون مكعازي احتياط الثالث ممكن، ولكن رسمي تنهضر لك على اللعابه اللي خصهم يمشيو، الله يسهل عليهم. زريده ومكعازي الله يسهل عليهم. حفيظي كذلك الله يسهل عليه، ما يقدرش يعطيك اضافه، صلاة على النبي. هادو اللي تنقول لكم هما اللي خصهم يمشيو. ندوز للاحتياط. شكون اللي عندي في الاحتياط؟ مذكور قلتو، الناهيري قلتو، مجاهد ما تعطاشوش فرصة وما شناش مزيان، ما نقول لك لا يمشي لا يبقى، ما كنعرفوش، ما نظلموش، ماشي من النوع اللي كيظلم الناس. شكون ثاني الوسط؟ الصبار الله يسهل عليه، الله يسهل عليه، الله يسهل عليه الصبار، الله يسهل عليه. حركاس راه في الشك، الاداء ديالو غادي تيتفاوت، ولكن صبار الله يسهل عليه صراحة. هي هذه. بوزوق لا، بوزوق يبقى. كاينين اللي كيكتبوا لي بوزوق، لا بوزوق يبقى، كونوا واعيين شوية. الزرهوني ما غاديش يكون ليك العام الجاي، الزرهوني غتبغيه فرقته، حتى الادارة اللي غتجي ما تقدرش تخلص عليه. انا عارف هاد المسائل، ما نكرهوش يبقى يخدم على la condition physique، ما نكرهوش يبقى، ممكن يعطيك العام الجاي، ممكن توجدو تولي عنده خبره في Ligue des Champions. راه اول مرة كيلعب Ligue des Champions مع الرجاء، ما تنساوش. ولكن راك شفتو عطى 20 دقيقة الاولى وحبس الماتش. بوزوق نخدموا معاه la condition physique. رسالتي كذلك المندير الكبير، رسالتي المندير الكبير حدراف تاعت الله. كتسولوني على حدراف، على حدراف قلت لكم راه خصو يجي. نهار كنت كنغوت كضحكوا عليا، لا هشام راه كيسليتو في اليمين وراه هو احسن واحد ماركا البيوتا في الموسم الفارط. الله يهديكم الاخوان، واش كضحكوا على روسكم؟ واش كتفلوا على واش نتوما بغيتي تقارع عليا الاهلي؟ واش حدراف يقدر يوقف مع الناس ديال الاهلي؟ خاب اللي عنده la condition physique واليوم تكرفص. الهبطي الله يسهل عليه، الهبطي لا يسهل، ما يقدرش يقدم لك الاضافة. ما عرفتش واش باقي عندي التشكيل هنا نشوفوا ولا لا. شكون اللي قلنا الاخوان؟ الهدهودي واخا احسن من حركاز في هذا الماتش. علاش قلت لك يمشي؟ الجانب الذهني ما تيكونش، مسالة ديال الشروط كثيرة، الخروج الغير معقلا كيكون، النرفزه والاخطاء اللي كثيرة. بغيتي مدافع صلب، خاصك مدافع صلب. شتي مقدم بالنسبة لي لحد الان، ومازال خصك جوج مدافعين واعرين في مستوى مقدم وحركاس يكونوا عندي احتياط، ما عنديش مشكل. ومقدم التطور ديالو غادي وكيتطور وكيلعب كره. وشوف اليوم كان احسن من كلشي في علاش كيطلع بكره وتيخرج بكره وكيتصيفط حتى البوزوق. هذاك مدافع ما بيش. الوردي الله يسهل عليه، انا عمري ما كنت مع الوردي انه يجي، انا ما عمري ما كنت مع الحافظي انه يجي. نهار تلقاني قلت لكم مع الحافظي يجي، نهار جاج قلت لكم دابا صافي جا غادي ندعمو، ولكن انا كنت ضد الفكرة. الهضرة ديال هشام، هذه الهضرة خصكم تنشروها ديالي، ماشي تقولوا كنتي كتدعم الرئيس. كنت كندعم الرئيس، انت كنتي كتدعم الرئيس، ولكن ملي قلت لك حافظي راه ما غيقدم لكش اضافه قلتي لي لا هشام صاحبي عنده خبره، قلت لك صافي دابا جا انا ندعمو ليك. الوردي جا انا ندعمو ليك. الوردي شنو استفدنا منه من نهار جا؟ غير التخلص والمشاكل والرعوانه والتخربيق والتصاور والاشاعات، ومازال ما تخلصش والسمح في حقه والسمح في هادي. علاش؟ تمنى حنا عندنا مصلح اجتماعي. الوردي عنده مشاكل نفسية الله يسهل عليه. على دابا انا زريده ما بقاش فيا اللي نقول ليه يمشي في حاله، حتى هو راه يبقى فيا مسكين. ولكن زريده من يخرج من الرجاء ما غيلعب حتى فرقه، تكتيكيا ما عندوش. منذر الكبير يبغي ولا يكره، تكتيكيا زريده يقدر الكاريزما الريا الجرا متفقين، ولكن باش نكونوا واقعيين يا اخوان، واش بغيتي دي Ligue des Champions جيب لعابه كيشبهوا الاهولو وكيشبهوا حتى الزنيتي، جيب لعابه كيشبهوا لديونغ برانيين، ما تجيبش ليا جول براني، جيب ليا تسعود بحال مالونغو، جيب ليا تسعود يكون من داكشي الرفيع، جيب ليا جناح بحال الشحات اللي كيعرف يشد كره ويدخل، الخبرة ديالو رزين وثقيل. هادو من اللعابه، ولكن هادو شكون غيجيبهم ليك؟ موارد قارة واداره تقنية مستوى عالي. الادارة التقنية وموارد قارة شكون بيجيبهم لك؟ بيجيبهم لك رئيس اللي غيجيب ادارة قانونية يخدموا على المسائل هادشي اللي كنهضروا فيه. ما يمكنش تبدل فرقه 100%. انا راه ما بدلتش لك فرقه 100%، انا ما بدلتهاش. انا ما قلتلكش هادو الا بغيتي دير الالقاب ما خصهمش يبقاو عندك، ولكن ما قلتلكش جري عليهم اليوم. غتبدا بشوي بشوي. العام الجاي ما عندكش عصبه الابطال. البدوي مزيان، البدوي عندك مزيان، خصو يطور نفسه بدنيا. والاصابات كل ماكله ديال les sportifs اخويا، كل ماكله ديال سير شوف هالاند ديال مانشستر سيتي اش كياكل. كنت درت برنامج عليه، رجعوا اليوتيوب راه غتلقاوه، درت برنامج عليه. شنو هو البرنامج عليه؟ التنظيم الغذائي ديالو كيفاش داير. تصور ان هذا الوليد هذا هالاند في les vacances ديالو كياكل 3 ديال les pizzas في العام، و les pizzas اللي تياكل 3 في العام تياكلهم بلا فرماج. تقول لي اش كتخربق هشام؟ وهادشي اللي تنقول لك هو اللي كاين، سير سول عليه ودخل وقرا عليه. هاد اللعابه ديال الاهلي اللي كتهضر عليهم انت، وانا هادي نقولها لكم، انا سيروا سولوا اللي كيعرف بوشروان يسير يسولو، اللي كيعرف بوشروان يمشي يسولو، راه كان في الاهلي مؤخرا. فاش مشات الرجاء الناس دخلوا ديالنا للنادي ديال الاهلي داخو، الاعداد البدني كي داير، la salle كي دايره، حتى la cantine ديال الماكلة كيفاش دايره. عباد الله، الناس كتاكل غير الخس والخيار، وحنا باركين على العصيرات والرايب والسناب شات والضحك واللعب، مربي الكرش قد هك، وتجي تتقول لي كنلعب في الرجاء. يا ودي يا ودي، ما تسناش المدير المعد البدني ولا المدير التقني هو اللي يفورميك، سير فورمي راسك. اللعابه ديال الرجاء البطولة المغربية بدون استثناء، تحيد منا جوج لعابه ولا ثلاثة اللي كيخدموا على روسهم، وكان منهم رحيمي الله يرحمه في الذكر، هو اللي كان كيخدم physiquement. وسيروا خدموا على راسكم، راه ما كتخدموش. البطولة عندكم راه ميته، الوداد، الرجاء، الجيش، المستوى ديالكم راه بان في Ligue des champions. واخا الوداد دازت وكنتمنى لها غير التوفيق، ماشي ضدها، ولكن ما عندكمش physiquement البطولة المغربيه، ما عندكمش لعابه تقنيا، ما عندكمش تكتيكيا، ما عندكمش الخبط الكروي، ما عندكمش. شوف الاهلي المصري كيفاش كيطيحوا في ال terrain، كيفاش كيستهزئوا باللعابه. الجول مني طاحت بيلانتي كاع ما لقاها، كيفاش كيستهزأ من بوزوق، تيشوف فيه ويستهزأ منه. هاد الفكر هذا شكون غيدخلو؟ ادارة تقنية ومدير رياضي. اللي ما تكلمتش عليه الادارة الخامسة هو مدير رياضي. مدير رياضي كيكون مكلف بالنادي كامل. وقسما بالله العظيم انا غنحلف لكم بالله شنو درت، غنحلف لكم بالله شنو درت، وانا كنقولها وكنتحمل مسؤوليتي. وما عمري شوف داكشي كلشي اللي كان كيدور بيننا وبين الادارة ولا البدراوي في التليفون ولا عندي les screens ديالو، ولكن jamais نخرجهم. علاش؟ لان ما تربيتش على هذاك الشيء، وكان بيني وبينه غير الخير والاحسان، انسان محترم وكيتصنت وكيدي. وغنقول لكم كلمة وحده قلت ليه: بغيتي الرجاء تقاد جيب مدير رياضي. قسما بالله العظيم باقي عندي ال screen لدابا، ولكن ما نخرجوش. علاش؟ لان انا انسان كنحترم القرارات وكنحترم الكولاسه ديال النادي. قسما بالله العظيم ها هو عندي لدابا. قلت ليه كلمة وحده: بغيتي تقاد الرجاء جيب مدير رياضي وتسوخر اللور. قال لي كيفاش؟ قلت ليه تسوخر اللور، انت رئيس نادي شرفي، جيب مدير رياضي يتكلف لك بالادارات كاملين وخليه يخدم. قال لي هادشي قلت ليه شوف، وكاين اسم واعر، كاين اسم واعر، وكان جابوا عبد الله فهمي. هذاك السيد اللي جاب عبد الله فهمي ما سمسار ما شفار ما والو، راه خدام في قطر مع الناس ديال قطر دابا، وتواصلنا معاه وهضرنا معاه، انسان محترم بغى يخدم، وقال لك ما تيهمنيش ال salaire، نبين لكم الخدمة ديالي، ويجيب لك مستشهر، يقدر يجيب لك اديداس، نايك، بزاف ديال الحوايج كان بغى يديرها في الرجاء فاش كان جا مع فهمي. ونقول لك واحد القضية، وجراو ما يوسخوا ليه في الصورة ديالو. اش بغيت توسخ ليه؟ السيد كان شاد ليل، سانتيتيان، شاد على الفراقي الكبار، ملي كيوقف شاد حتى باريس سان جيرمان قبل ما يجي النصيري. فاش بغيتي تهضر فيه؟ حتى هو بغيتو تهضروا فيه، حتى هو بغيتو تقولوا عليه التشويش، وكيجي اللعابه وكيدير. وهذا المدير الرياضي يجيب لك حتى لعابه في مستوى واعر deuxième division فرنسا. اي والله غالب. رحيمي وبن جديدة الله يسهل عليهم حتى هما. مزيان تسولوني على اللاعبين ونقول لكم اشنو كاين. اجا سيدي عادل العتومي على هذيك قلة الادب ديالك، راه شوف راه اللي قليل التربية راه ما عندي ما ندير ليه، راه ال blocage خدام، ما عندي ما ندير ليه. انا يبقاو عندي 100 يتصنتوا ليا ونتصنت لهم ونتحاور معاهم، ما كاين مشكل الاخوان. شوف اجي نقول لكم واحد القضية باش نكون معكم واضح. واحد الوليد كتب واحد الهضرة والله الا برافو عليك، ايوب سميتو، قال لك شوف، نقول ما نقول السمية ديالها باش ما تكونش متابعه، ما تشوفش التلفازه، راكم عرفتوا هذيك القناة الموسخه اللي كتنشر الوسخ. قال لك ما تشوفش، تشوشات بزاف على الرجاء، وبالفعل والجمهور ذاك النهار فاش كتبات على حقا انا قلتها لكم على الترتار تيقتوني، وليتو كطلبوا السماحة من واحد الموقع اللي تيوسخ لك الصورة ديال النادي ديالك، باش تعرف النماذج اللي عندنا في الجمهور ديالنا، العقلية ديالها كي دايرة كتنسى بالزربه. هذا الموقع هذا ان شاء الله الا جات شي ادارة، اول حاجة دار ادارة قانونية، الضرب الهاكا، تحبس هذاك الموقع كاع، تخرج كلمة واحدة تحبسو. انا بلاتي انا اللي كنستغرب ليه، انا الادارة والبدراوي كل نهار كيسبوا ما تيقدر يدير والو، غريب. غريب، واش ما عندناش كاع القانون؟ ما كاينش في البلاد كاع حتى لهاد الدرجه. شكون يخرج على الرجاء؟ هاد الموقع هذا راه كيشوش على الرجاء بزاف. فالسالا الماتش، c'est normal، الدراري غادي يغضبوا، الكورفاسيد غيتضاربوا، غيطلع لهم الدم. شكون اللي كان كينشر لكم هاد الوسخ؟ غا هاد القناة هادي. هادي نشرات السم، دخلت لوسط العائلات، ولا كتطلق المراة على راجلها وتنعس الخت مع راجل الخت، والفساد ولاو يخرجوا لنا النشير ديال الديور. عباد الله، سركم المغاربة اللي كتدخلوا الكاميرات لديوركم. عندك مشكل مع مرتو، ما مرتك سير حلو، عندك مشكل مع بنتك سير حلو، عندك مشكل مع خوك سير دعيه، راه القضاء كاين. ربي كي كتجيك انت نفسك تدخل الوسخ عندك للدار باش تنصر الوسخ ديالك يتفرجوا فيك الناس. حقا مرتي خانتني، والله يعطيك الدل، لا انت لا مرتك لا هما. اذا ابتليتم فاستتيروا والوسخ. هاد العبات ولاد الشعب كيجي يتفرج في الرجاء كيخسروا رزقو، وشوف في الاخر كيموت. والله الا هذا هو العنوان ديالها، وحق الله اخويا محسن اش غنقول لك، هذيك راه الفتنه، وراه الفتنة اشد من القتل. وهاد الفتنة اللي دايرة ضد الرجاء هاد القناة. اشوف نقول لك واحد القضية، عقلوا على هاد الهضرة ديالي الاخوة الكرام. الا جا شي رئيس من الرؤساء القدامى، هاد القناة راه ما تكتب عليه ولا كلمة، قلتها لكم ذاك النهار، ما تكتب عليه حتى كلمة. علاش؟ لانه كاينه مصالح بيناتهم. خويا هشام كلامك كله معقول، الله يعطيك الصحة. مشى الفن بقى غا العفن. معك حق اخويا هشام، لازم تكون اعاده هيكله في النادي ومدير رياضي. الحمد لله خويا هشام تبارك الله عليك. خويا هشام الصبر، الله يكبر بك، اللهم بارك. الصبر ثم الصبر، هذا على المدرب. هناك اخبار عن استقالة البدراوي، تنتمنى انها تكون استقالة مع احتراما ليه، لانه حنا ما كنبخسوش حقه، ولكن تسيريا ما قدم شي حاجة كبيرة للرجاء الصراحة هي هذه. والله الا عندك الصحة خويا هشام، مذكور لاعب موهوب خاصنا نصبروا عليه. الله صلاة على النبي اخويا، كلام منطقي. لا خويا ما نصبروش عليه، صلاة على النبي 24 عام. شوف مزيان جبتي لي هذا الموضوع. نزيدك انا حاجة اخرى كنت كنقولها لك ديما، الا كنتي بغيتي فرقه واعرة، شوف اسمع مزيان، الله يرضي عليك لما سمعني وديرها، راه انا هادشي ما بقيتش غادي نهضر فيه. سمعني مزيان اش بغيت نوصل لك. بقى تقول لي انا مذكور ولا الهبطيه ولا ولادها وديك الهضرة ولا زريده ولا ولا ولا. نقول لك واحد القضية، شي اللعاب بحال هاد كامارا، اللاعب اللي ما يطلعش عندك من الاكاديمي 19 عام تيبرول الكره، ما عندكش اكاديمي. غنقول لك علاش. شوف اللعابه ديال البارسا بشحال في عمرهم، شوف اللعابه اللي كيطلعوا لمانشستر سيتي بشحال في عمرهم، شوف اللعابه الصغار بحال فينيسيوس، اللعابه اللي مشاو للريال شحال في عمرهم. والله ما عندك اكاديمي نيت qualifié، ما عمرك ما تطلع لعابه. علاش ما نخدموش على الاكاديمية؟ ها انت ما كتجيبش لعابه، ما عندكش فلوس. انا قلت هذاك النهار، قلت لك هذا الرئيس ما عندوش فلوس مثلا، جا للرجاء نقول لهم شوف هاد الاخوان 2 ans ما ندير لكم والو، غادي نجيب ناس مؤطرين تقنيين من برا غيقادوا ليا الفرقة من la base، نصبروا عليها عامين 3 سنين، نطلع لينا لعابه شوية، نشريو 2 لعابه ولا 3 مزيانين، نخلصوا فيهم الثمن ونبداو 0-0، ونبداو نقلبوا على موارد قارة بشوي بشوي. راه لا ما عندكش الاكاديمية مكاليفيه مزيان وعندك فيها، شوف راه لا مشينا تنعاود نقولها، تجينا ناس مؤطرين من اجاكس امستردام، الرجاء راه تحك، ترجع تحك الكره الوليدات ديالها الصغار 19 عام خصو يعرف يباكي يسدد. واش عرفتي اللعابه عندهم 20 عام سان داونز كي دايرة la frappe عندهم ولا ما عرفتوش؟ انت باقي كتقول لي اليوم الهبطي مذكور، هبطي مذكور راه دعمناهم اكثر من القياس، والله غالب صافي، هادشي اللي كاين، هذا واقع، راه ماشي كنكذب عليهم، راه غير مؤطرين، قالوها مدربين كبار. راه ما كذبش عليكم واحد اليودزيك، عندك يكون كذب عليكم حكيمي كيلعب كره وانتم كره، راه والله ما كذب عليكم. لا حكيمي شحال في عمره اللي كيجري بحال السبع، اش كياكل هاد حكيمي؟ ماشي بشر، ما فيهش الدم واللحم بحالكم، حيت هذوك الناس كتخدم نتوما ما كتخدموش، هادشي اللي كاين فرق. الوثيقة اللي جاب بودريقه مكتوبة فيها الرجاء اخويا، ما جبتهاش من عندي، ما فهمتش انا هادشي. حتى العاطفة خارجه على الجمهور، راه كتشجع الرجاء. لا، خاص يكون قادر يلعب تحت الضغط مزيان ويضرب كره خصك اللاعب يكون واقف. شوف اللاعبه ديال الاهلي كيفاش واقفين في ال terrain، ما الجمهور كاينه تبارك الله شي 80,000. ضغط حتى تعيا، ضغط كي بغيتي. كنشد كره تنعرف اش كندير بها. ديونغ ملي تيشد الكره في الوسط، عرفتي شنو تيدير بها؟ ولا راه تيفرق لك اللعابه. الرجاء كيتخلعوا، ما عارفينش لمن بغى يعطيها. هذا هو اللاعب اللي خاصك في الرجاء. الا ما عندكش لعابه بحال هادو في الرجاء، ما تجيش تبقى تصدع ليا راسي تقول لي بغيت انا القاب. الالقاب كيجيبوهم لعابه في مستوى عالي وكتجيبهم اداره. انا قلت لك البدراوي راه ماشي هو اللي مطالب يجيب لك اللقب، لا، البدراوي مطالب يفتح لك الطريق باش تجيب الالقاب، يقاد لك الهيكله، يقاد لك الادارة القانونية والتقنية والتسويقيه والاعلاميه. الا قاد لك هادو، اللعابه غيبداو يجي. انت ما عندكش اصاحبي، كنقولها وتنعاودها. كيفاش انت بغيتي تجيب لعاب يسني معاك وغادي بيه للدار وكتصور به في دارك؟ فين هو التسويق؟ ما عندكش متحف. الكيسان ديالك بحال هاد la coupe du monde مثلا محطوطة في سميتو ما في محطوطة غير فوق واحد البلانشه موسخه على هادي في النادي. يدخل هاد اللاعب عندك النادي يقول لك هادو ربحوا Ligue des champions، ربحوا ثلاثة ديال، فينا هما هادو؟ واش هاد الفرقة هادي اللي جيت ليها انا؟ ما عاطينش القيمة النادي ديالنا. كيفاش اللاعب غيدخل عندك يعطي القيمه؟ اللاعب اللي غيدخل عندك للنادي خصو يتخلع، يقول هذا راه نادي، هذا خصني نحترم القرارات ديالو. انت كتجيب لاعب بحال اولو، لاعب اولو راه كتبان لي الراجا دابا عيانه. نقول لكم انا الصراحه، كتبان لي لاعب غير مهيكله. واخا جمال المنستيري تيسمع الراجا، الجمهور ديال الراجا راه ما لا يقارن، ولكن داخليا النادي ضعيف، قانونيا ما كاينش، تسويقيا ما كاينش، اعلاميا ما كاينش. اعلاميا خاصك تهضر مع الراديو الفلان الفلاني باش يدير لك حلقه، ولا الاذاعة الفلان الفلانيه، ولا الموقع الفلان الفلاني، وانت ما عندكش قناة خاصة بالنادي ديالك وبغيتي تقارن راسك بالاهلي. هذا راه تدخل في مع احترامي ليك اخويا هشام، جي انت تشد الرجاء. انا ذاك النهار، نهار قلتوا لي جي شد القناة ديال الرجاء، قلت لكم انا غير مؤهل. انا جيتك من الاخر. وهذوك الوليدات اللي كذبوا عليا ديال ال digital سامحهم الله، ولا والله لا سمحت لهم قدام الله. بغا يشوهوا الصورة ديالي رغم انهم ما عرفوش كيفاش يديروا ال digital. انا تعطيها لي اليوم، دابا اليوم تعطيني ال digital، ما نقدرش نخدم فيه. علاش؟ غير مؤهل لهذاك المنصب. علاش؟ لان ذاك المنصب عندهم مالي قارين مساكن واخدين دبلومات، عندهم تجربه وكيسافروا مع الرجاء. projet المشروع. خويا هشام، من نهار سناو مع الشركة ديال القمار وحنا اللور اللور. والله اخويا انا ما متفق معاك. انا متفقش معاك اخويا، هضره خاوية هادي. الشركة اللي شاده البطولة المغربية كلها راه ديال القمار. MGDS ديالاش؟ اش انا غنقول لك؟ القمار حلاله، ما تسمعهاش من فمي. الشركات في العالم كلهم اللي دايرينهم اشارة في التونيات راه ديال القمار. ودابا هذيك الشركة اللي شاده المايو ديال المغرب بيما، ما عندهاش بيما في الشركات ديال القمر؟ ما كيعلقوش لها في نقولوا تا بيما ديال القمر تمشي بحالها. هضره خاوية هذه، هضره خاوية نقول لكم انا بصراحه. شركة ما سوقهاش دير اللي بغات، جايبه لك استثمار باش دير لها اشارة كتعطيك فلوس صافي. الشركات في العالم كلهم فيهم تخربق. وهذيك MGDS الرياضة والالعاب الرياضية اللي دايرين في التونيه ديال المغرب كامل ديال البطولة الوطنية، اشنا هي هذيك؟ يلا اشنا هي؟ وقول لي انت اشنا هي؟ وكتلعبوا فيها نتوما، انت اللي كتكتب ليا ولا الاخرين بحالكم نتوما كتمشيو تلعبوا فيها. الا ما كانتش هذه الشركة كتربح الفلوس على ظهر المغاربة، علاش غدير اشهار؟ اذا هذه الالعاب اللي كتلعبوا نتوما كتقمروا فيها في الكره، راه بفضلكم نتوما انها ولات شركة كبيرة. واليوم غتجي تهضر على القمر. انا راني قلتها المسائل، الهضرة اللي غادي نقول راه ما غاديش تتعاود، الحمد لله راه قلتها وعاودتها، قلتها وعاودتها، قلتها وعاودتها. الهضرة اللي قلت ديال المعقول راني قلتها الاخوان. المشكل الرجاء هو التحكيم فيها من الحكماء الوهميين. هذا والله ما كنامن بهذا الشيء. المشكل في الرجاء المشكل تدبيري وتسييري. نهار غيجي واحد الرئيس شوف راه قلت لك، شوف اسمع مزيان. شي هذا الرئيس الخطا اللي دار، اللي جا دار، شنو هو الخطا اللي دار هذا الرئيس؟ هو انه جا ضرب في دوك الناس اللي خدامين في الرجاء، قال لهم سيروا في حالكم هزوا باكاجكم انا غادي نقيها. كان عليه يكون ذكي ويجي يدخل معاهم ويعرف شنو كاين في الكواليس وما يغامرش وما يزربش. ولكن انا متاكد الرئيس اللي غادي يجي من وراه غادي يكون تعلم من هادشي وما غيديرش نفس الاخطاء. منخرطين داك النهار تجمعوا معاه باش يديروا الاداره، كلشي هرب عليه وخلاه. اللومو شكون دابا؟ اللومو هو، اللومو الاداره، اللومو المنخرطين، شكون غنلومو؟ دابا مني دابا كنتناقش مع الاخوان ديالي وكتلقى واحد الوليد صغير تيكتب لك بركة مثلا من السريح، كلمة بركة من السريح حاشاكم وحاشا وجوهكم. راه قلت هذاك النهار، قلت لي يا وليدي الا كنتي كتعتبرني انا كنسرح البهايم واعتبرتي انت راسك بهيمة، من الاحسن حاشاكم الله واعزكم الله خرج من هاد الزريبه، ما كاين لاش تضيع لا وقتك ولا وقتي. خرج من هاد الزريبه وسير للفيرمات راه كاينين كثار. هكا تنعاودها وتنقولها، اللي غيكتب كلمة السريح راه غيتبلوكا. ولكن علاش كيكتبها مسكين؟ علاش كتضيع الوقت ديالي؟ انا في بلاصتك راه قلتها وعاودتها، والله ما ندخل نشوف هاد هشام. شكون هاد هشام كاع؟ صدع عليا انا راسي، خربق عليا. نمشي انا ما يسرحني ما نسرحو، علاش غنكتب لي انا هاد كلمة السريح كاع؟ نمشي نتفرج في حاجة اخرى ونعطينا الاتساع لهاد السريح ديالو. الا كنعتبر راسك انت بهيمة وجالس كتفرج فيا وكتكتب كلمة السريح راك بهيمة نيت. الا كنتي انسان محترم وباغي تصنت وتناقش الموضوع، عندك اسئلة وتنتقدني كاع ونمشي انا وياك في الخط، ما عنديش مشكل. وكتبقى تكتب هذا الكلام ديال السريح، راه هادو اللي كلبوا لكم هاد الكتبة، هاد الكلمة اللي قالوها لكم راه ضحكوا عليكم. غير ناض عندكم بغى يهضر في الحق، راه هذاك السيد مسكين الصحفي اللي كاين، هذاك الصحفي مسكين اللي كان في الرجاء في 2013 ولا في راديو ابريل، بسبب هاد النوعية ديال الجمهور. سي حيت كيقول الحق نطوا ضده. بلوكيت اخويا بلوكيت. اولو احسن انتداب والباقي درجه ثانية وثالثه، واحسن مثال الكفرة اللي جات للزرهوني ضاعت بطريقة ضعيفة. ها الهضرة ديال المعقول، ها الهضرة ديال المعقول. هذا هو الجمهور، هذا هو الجمهور. اذا نهضروا حنا على اللعابه ديالنا. الانتدابات اللي كاينه في الرجاء حاليا catégorie B قلتها وتنتحمل مسؤوليتي فيها، والحمد لله رجعتوا لهضرتي. اهولو الانتداب الوحيد اللي في مستوى نقدر نقول لك مستوى عالي، مستوى عالي، ولكن خصو مع من يلعب، لانه كيدير ادوار دفاعية، ادوار هجومية، كيدير الربط بزاف، ولكن مع من؟ مع زريده ما كيلقاش حداه، مع مكعازي ما كيلقاش حداه، ماتش كيطلع ماتش ما كيطلعش، ماتش كيكون زوين ماتش خايب. اهولو بغى لعابه واعرين، اهولو داير بحال ال style ديال ديونغ، لا لقى جوج لعابه واعرين قدامه راه غادي يطير اهولو، غيبان لك اهولو اخر حيت المستوى ديالو واضح. نقولها لكم انا من هنا. واحد الوليد كتب لي نيوكاسل، خصك تعرف نيوكاسل شنو وقع فيها في الاول. نيوكاسل الجمهور هو اللي قادها، جاو شي ناس بغا يشدوا نيوكاسل ما خلاهمش، بعض المنخرطين عندهم وداك الشيء، ناض الجمهور دخل عليهم راك قلتها، ناض الجمهور دخل عليهم البيروات ديال الانخراط ودقدقوهم لداخل. دابا نيوكاسل راه غادي مزيان، المشروع ديالها غادي بحال الارسنال، المشروع ديال الارسنال راه غادي مزيان، مشروع اللي كيصبروا عليه الناس 3 سنين 4 سنين كيعطي الاكل ديالو. اما بغينا هشام انتدابات، خصنا نجيبوا هذا البحيري من هنا، بغينا اكسيل مي من هنا، وخصكم ادارة، وبغيتي ولا كرهتي واسمعها مني مزيان، والحمد لله ما عندكش عصبه الابطال، ونوض غوت على ادارة مزيانه تخدم، وعطي افكار زوينة، وعطي حلول زوينة، وبركة من السريح الحقيقي ديال هذا الرئيس حسن من هذا وهذا صدق. ولا قلتها لكم وهذيك الهضرة خاوية ما عندي ما ندير بها، الا قلتيها لينا سيدي جي انت شد الراجا وورينا شنو بغيتي دير كاع. اما هاد الهضرة الخاويه ديال الرئيس هذا احسن من هذا، ولا هنا راه ما كاينش مجال للمقارنه، كلهم ضعاف. اعطينا شي واحد اللي بغى يخدم، ماشي يهضر، يخدم. اهولو شوف، الا رجعت الا بغيت نبدا من الخلف، غادي نقول لك بداوي مقدم مزيانين مزيانين، ما بيهمش ماشي واعرين، catégorie B ولكن مزيانين. والشي بداوي كنت قلت لكم ذاك النهار B plus، راه غادي، ولكن خصو يخدم la condition physique، ما تسناش منذر الكبير. خدم على راسك بداوي، اسمع مزيان اخويا، خدم على راسك، خاصك تطور نفسك، تفرج. عطا الله قنوات ديال التكتيك، عطا الله قنوات ديال la condition physique، الاعداد البدني خدم، التغذيه الصحية خدم عليها اخويا بداوي، الله يرضي عليك. راك باقي شويه، راه ماشي صغير وماشي كبير، ولكن عندك 3 سنين ديال الخدمة اللي ما بنتيش فيها، بسلامه عليك. مقدم كذلك خدم على هذه المسالة هذه، راه عندك اخويا عندك كاريزما، كتعرف تخرج بكره، كتلعب كواري عالين، الله يعطيك صحيحتك، خدم على صحح راسك. شوفوا رجعوا داك اللاعب هاني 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 اللي في الجهة اليمنى اللي كنقول لكم انا ثقيل، واخا كيلعب بالعقل ديالو تعرف خرج كره. رجعوا مده 4 سنين هذه، شوف الطول ديالو كيفاش كان والضعف ديالو، كان ضعيف. شوف دابا كيفاش عمر. condition physique الاهلي كيفاش كتخدم اللعابه ديالها، خدم على راسك. وسط الميدان اهولو غادي نقول لك هو اللي غادي يبقى، خصكم وسط الميدان كامل. في القدام نقدر نقول لك بوزوق زرهوني في حاله الا كان الرئيس بغى يجدد معاه مده سنة ولا سنتين، ولكن خصك جناح اللي يعرف شنو كيدير واقف. بوزوق ممكن الراجا، الناس ديال الرجا هما اللي يطوروه الا بغاو يطوروه. اهولو خويا هشام خدا جوج بطاقات وما خرجش. لا خويا، راه قلت لكم راه كاين الفار كيتكلم directement مع سميتو، ممكن تكون تحيدت، راه كل ما كانتش تحيدت راه كلشي عندهم. خويا نيوكاسل راه شادينها خليجيين، وراه قالت لك فاش جاو بغاو يشدوها الناس اللي بغات تخدم ما خلاوهمش المنخرطين ديال نيوكاسل، جا الجمهور صحة قال لهم خليهم يشدوهم. وهذاك النهار تكلمنا على مستثمر خليجي يشد الرجاء، انتم كتقولوا لا الرجاء ما يشدوهاش الخليجيين، نتوما باقي عندكم هذا الفكر ديال الدراري الصغار، ولا راه تبقى سميتها الرجاء. راه بيتردوني بحال هذوك الناس اللي كيتكلموا ديك الهضرة الخاويه، وليدات دوك المنشطين الاذاعيين تيقول لك الاندماج ما اندماج مع اولمبيك البيضاوي، ديك الهضرة الخاويه ديال الدراري الصغار. اولمبيك البيضاوي ماتت، مشات دارت faillite، الرجا بقات سميتها الرجا، والالقاب ديال اولمبيك البيضاوي راه ما زادوهمش الخزينة ديالنا بحال فراقي اخرين، راه بقاو معاه، ماتوا مع هذيك الفرقة. ما تبقاوش تفكروا داك التفكير الرجعي، الله يجازيكم بخير. خويا هشام هاد النهاية كانت متوقعه، السياسة اللي كانت ناهجه ادارة zéro، متفق معك. جا الوقت فين نبينوا فرقه بركة ما يطلقوا في اللعابه اللي قادرين يفيدونا بحال بوزوق واهولو، واللي ناقصين راه باين الله يسهل عليهم. دابا اهم حاجة نبنيو فرقه قادرة. ها الهضرة، وراه ما عندكش البديل، الا كنتي كتقلب على البديل راك zéro في عقلك. دابا ما عندكش ال Champions League العام الجاي، اذا العام الجاي اش خاصك دير؟ خاصك تخدم على البطولة الصف الثاني ولا الصف الاول باش تلعب العام الثالث العصبة، ولكن خاصك تبني فرقه. دابا الادارة اللي غادي تجي جديدة خاصها تجي مع ادارة تقنية directe. اما لا غيجي واحد الرئيس باش يشد الرجاء ويخلص اللي تيجي ويجيب لكم اللعابه، انا والله ما بقيت نهضر في هادشي. غادي يجي واحد رئيس قديم يقول لكم انا غنجيب لكم اللعابه ونخلص لكم اللي تيجي وندير لكم، انا والله ما ندوي. الا كنتي غتجيب ادارة اللي غتخدم على الموارد القارة، تخفيض ثمن الانخراط باش تحكموا هذوك المنخرطين، وتزيد اسيدي تجيب لك ادارة تقنية اللي تجيب لك اللعابه توجدهم لك، وتبقى مع مدير الكبير ودير فيه الثقة، وتزيد دير العقد اللي باقي لها عام تزيد تجدد معاه باش يخدم. هاد 3 سنين اللي ما غاديش نكونوا في عصبه الابطال هاد العامين تخدم، ما نبقاوش جالسين كل عام نجيبوا مدرب، راه كتخربقوا. انا بالنسبة لي مدير الكبير مؤطر ومدرب خصو يبقى. مقدم راه كيلعب بحال style ديال بانون، متفق معاك اخويا يوسف. مقدم غادي مزيان في الطريقة ديال بانون فاش كان في الرجاء. اييه واش غتوانسه اللي كيعرفوا يدربوا الرجاء؟ لا ماشي غتوانسه اللي كيعرفوا يدربوا الرجاء. انا ما فاش قلت لكم جيبوا لينا مدرب من البرتغال ولا من هولندا، كنت كنعرف اش كنقول، حيت ما بغي خصك تجيب مدرب على الاقل بهاد الكاريزما اللي عندك ديال اللعابه تلعب كره في الارض. هادشي اللي دار منذر الكبير بالنسبة لي انا في الاول ما كنت بغيت منذر الكبير، انا من الاول اللي كنت متردد، ولكن فاش شفت ال palmarès ديالو ودخلت وشفت l'historique ديالو احترمته، وفاش دخل كاع مع الرجاء 3 الماتشات الاولين زدت احترمته اكثر. علاش؟ حيت كيخدم في ال vestiaire، تيخدم في الكواليس، تيعاون اللعابه. خير مثال الفريق ومشروع البناء هو مانشستر سيتي، اين كان في 2013 وما اصبح عليه. تبارك الله عليك. راه ماشي الماديات هي كل شيء، المشروع. عرفتي مانشستر سيتي كتخسر فلوس، عرفتي شحال كتصور ديال الفلوس؟ terrain، سميتو السوق ديال النادي، تصور دايرين marché، ما دايرينش بوتيك، دايرين marché ديال النادي. ماتشات كبار هما اللي فين كيبانوا اللاعبين ديال بصح، اما اللاعب اللي ما كيقدرش على الضغط سوى ديال الجمهور سوى ديال الخصم سوى في البلاد سوى في الخارج. متفق معاك. كامارا خويا هشام شي كلمة في حقه. كامارا مشروع لاعب وسط ارتكاز او مشروع لاعب وسط. اذا شنو خاصو؟ خاص الناس اللي يكونوا في الاكاديمية يخدموا معاه. هو راه ما نكذبش عليكم، هو راه عنده كره في رجلو، ولكن تيبقى معطل في ال milieu terrain، تيبغي لعبه سهلة. حنا بغينا نشوفوا واش يقدر يلعب تحت الضغط، يغامر، يزيد يطلع الفوق. هادشي اللي بغيت نشوفو في ماتشات كبار باش نقول لك، ولكن عنده كره في رجلو. لعب مزيان، خاص غير التجربة. المدرب كان مزيان، خصنا نبنيو على هذا الفريق، ماشي نبقاو نزيدو نعاودو من جديد. متفق معاك نبنيو، ولكن خصها تكون تغيرات نيت جذرية. عينا بتغيير الرؤساء فين ما نتقساو نصيفطو رئيس. كنظن هاد الهضرة دويت عليها والله اخوتي، تدويت على هاد الهضرة قسما بالله. كل عام خصنا رئيس، هاد الجمهور ديال الرجاء كل عام خصو رئيس، حشومه. الرئيس اللي ما كيكملش 4 سنين ديالو في الرجاء عرف راه كاينه مشاكل في النادي. راه قلتها لكم، لو كان البدراوي جا في اول الرئاسة ديالو قال واحد الكلمة، قال لهم سمعوني مزيان، انا غادي نعاود لكم هادشي ونقاد لكم هادشي، ولكن بشرط الالقاب مني تفوت 3 سنين عاد نهضر معكم على الالقاب. بغيتو ها نتوما هاني نسني دابا، ما بغيتوش نديروا واحد الاطلاع على الراي ديال الجماهير ديال الرجاء، وتدخل la page ديال الرجاء يكونوا داخلين الرجاء يقولوا بغيتوني معاكم هنا، ما بغيتونيش معاكم هنا. هذه الهضرة اللي كان عليها تكون. اليوم كون قال هذه الهضرة قبل، وافقنا على البدراوي انه يجي ويدير المشروع وما يتحملش مسؤولية النتائج، اليوم كنتو غتصفقوا على الرجاء وتخرجوا راضيين. حمزة خابه خصو يبقى مهاجم وهمي مزيان، كيحتفظ على الكره ويليق لك الماتشات الكبار. كل عام مدرب جديد ورئيس جديد، هي اسوء سياسة في البناء وهرست الفرقة. كندوروا في بلاصتنا. هذه الهضرة ديال المعقول وقلتها وتنعاودها. وسيروا ثاني تفرقوا على هذا المدرب، لا عندكم شي مدرب اخرين و les enveloppes ديالهم عطيونا اتساع، خليو هذا المدرب يبقى في الرجاء يكمل العام ديالو، العام الجاي راه باقي عنده عام اخر، خليوه يخدم وجيبوا ليه اللعابه. خويا هشام مذكور بصح، مذكور دويت عليه، ما خصوش يبقى. فاش كانت عندنا فرقه واقفة على الصح، ناضو شي اعداء الرجاء باعوا الفرقة. هو ديال الهضرة ديال اللي خصها تقال، هذوك الذباب الالكتروني وهاد المدونين اللي كيحسب لهم راسهم مدونين، علاش ما قالوهاش؟ ملي كنت كنغوت على، رجعوا ال live ديالي، كنت كنغوت على رحيمي ومالونغو، قلت لكم الا مشى الرجاء مشات. كانوا كيقول لي لا هشام ما تخافش ما تمشي، قلت لكم راه مالونغو ورحيمي غيمشيو وغيتشدوا فلوسهم وما غيدار بها والو، وراهم مشاو وما درنا والو. واش الرجاء بعدا قادرة تنقذ هادشي اللي بقى؟ تقريبا باقيين 7 ديال المقابلات ولا 6، خصهم على الاقل تنتصر فيهم. كاس العرش خصها تمشي فيه، باقي الكاس العربية كذلك. اخويا انت خصك تدوز السوايع المسؤولين ديال الاندية ديالنا كاملين. تحياتي ليك، واخا انا ودادي هضرتك معقولة. سيدي محمد امين، شكرا لك اخويا، الله يكبر بك. خاصنا terrain بوحدها، هي عندها شعب ماشي جمهور. ولكن هاد ال terrain اللي كتهضر عليه دابا اخويا، انا تيبان لي باقي بعيد. كون كانوا عندنا ادارات 20 عام هادي كون عندك terrain. دابا الاهلي راه قريب يكملوا ليها ال terrain ديالها، الترجي هي راه كتبني في ال terrain ديالها. حنا اللي باقيين بعاد. حنا بعدا خصنا ادارة بعدا هيكله، باش مني يمشي رئيس يجي رئيس، ما يجيش يلقى اللي تيجوا المشاكل. خصو يجي يلقى البيرو ديالو نقي، يجي يسير فقط لا غير. وشنو كتكون المنخرطين اللي كيصوتوا عليه، ماشي كيقول لي هاد المنخرطين اللي كنهضروا عليهم حنا دابا ماشي هما اللي صوتوا على انيس محفوظ وقالوا الاندلسي كلشي داز مزيان. هادو تقدر تثق فيهم دابا؟ وماشي هاد المنخرطين هما اللي صوتوا لانيس محفوظ، وماشي هاد المنخرطين هما اللي صوتوا اللي قبل واللي قبل. هو ملي كتجي كتقول لنا كلشي مزيان و zéro ما كيتسنى والو، علاش هاد اللعابه خرجوا وكيقولوا لك ال litige؟ ها جبيره، ها متولي، على فين معلوم؟ علاش ما تخلصوش هاد اللعابه؟ علاش كتقول لنا حتى واحد راه كلشي مخلص؟ لعابه من الحسبان وما مخلصينش، كنتو كتهزوا يديكم وكتقولوا c'est bon. هادو منخرطين دابا تثقوا فيهم؟ يلا وقولوا نتوما نيت الجمهور، نتوما هادو منخرط تثق فيه؟ من ايامات حسبان وبودريقه لعابه ما تخلصوش اليومين هذا، تثق في هاد المنخرطين دابا؟ داكشي اش كنقول لك انا، تخفيض ثمن الانخراط هو الحل. الا بغيت تبدا à zéro الرجاء، يكونوا المنخرطين كثار، على الاقل 10000 منخرط، باش نهار بغي نصوتوا على المشروع ماشي بنادم، ما يجيش شي واحد يقولبنا. اهلاوي صعيدي، hard luck وانتو شرق. اخي الكريم، اولا مبروك لكم التاهل، تستحقوا، لانه مقابله الذهاب كنتوا في المستوى. حنا تقاتلنا في مقابله الاياب، ولكن كما تنقولوا الله غالب، كاين الفوارق. لاعبين جيدين ديال الاهلي المصري قاموا بمقابله جيدة تكتيكيا. تنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في باقي المقابلات. واش البدراوي قدم استقالته؟ الله اعلم. انا راه معكم في ال live اخويا، من ورا الماتش معكم في ال live، ما عرفت اللي قدم استقالته ولا اللي بقى ولا اللي انتحر ولا اللي مات ولا اللي حيا. احسن لقب هو تخفيض سومه الانخراط على مستوى وهيكله نادي بمعنى كلمة، والاخراج نتيجة المحاسبة. انا كنت في بلاصة البدراوي والله تنخرج نتيجة المحاسبة بالله. بدا تقول لي المنخرطين قالوا لي حكا ما نديرش، ما بغيناش نصيفطوا شي رئيس للحبس، عمرنا ما درناها ما نديروهاش. هضره خاوية هذه. الحق يعلى ولا يعلى عليه. درتي تخلص. انا في بلاصتك نخرج المحاسبة ونمشي في حالي. الرئيس كيهضر اكثر من الخدمة، خاص جمهور الرجاء يقصد المنخرطين. حنا ما بغيناش هادشي ديال الفتنة، يقصد المنخرطين شنو معناتها؟ يهزوا الزراوط يضربوهم؟ لا، نغوتوا على كيما غوتوا على الرئيس يمشي السابق راه مشى، كيما غوتوا على اللاعبين يمشيو راه مشاو، كيما كتغوتوا على المدربين يمشيو راه مشاو، وغوتوا على تخفيض ثمن الانخراط. نوضوا ثاني ديروا واحد الحملة وديروا تخفيض الثمن، نشوفوا واش غيديروا لكم الخاطر ولا لا، ولا نتوما كتكونوا تابعين غير لشي وحدين، تتنوضوا تخرجوا تغوتوا على دابا هاد المدرب راه خارجين ليه ثاني شي وحدين دابا، رغم انه السيد راه اللي عليه اللي قد عليه راه دارو. لو كان الجمهور كيطالب بتقنيين كفاءة عالية مثل مطالبة مدرب أو لاعب أو رئيس كنا غنمشيو بعيد. شكرا لك أخويا حمزة على هذا ال message ديالك، الله يعطيك الصحة. كون كان الجمهور، أنت وصلتي الفكرة اللي قلت، كون كان الجمهور تيبغي فرقته النيت فاش ينوض يغوت على المدرب والانتدابات، ينوض يغوت على الإدارة، تجيب لي إدارة تقنية واعرة، قول لي زكا حبس حنا ما بغينا لاعب، جيب لي السي الإدارة التقنية اللي عندها رؤية أحسن منا حنا كجمهور، حنا راه جمهور. البحيري كيبان لنا واعر في بركان ما دار والو، اكسل ما يبان لينا حنا واعر جبناه ما دار معنا والو. انا كنتمنى هذا التاخر وهذا الاقصاء في هذا الكاس، ما حدو عندنا الوقت وما عندناش ال Champions League العام الجاي باذن الله. بداو à zéro، خدموا à zéro، يجي شي رئيس يخدم بعقلو وعنده الوقت، عنده عام ونص ديال الخدمة وتبدا تبان الخدمة ديالو. ولكن انا مزاوق فيه، اول حاجة يبدا بها من وراء الادارة القانونية فاش يجيو الادارة التقنية، دير شي ادارة اعلامية زوينة، دير الناس مثقفة. وعرفتي علاش بغيتك دير ادارة اعلامية؟ نقول لك علاش، باش تخرج تبقى تسد الفم ديال المشوشين وهذوك الهرطاقه. وواحد الكلمة كنعرفوها كاملين حنا، الذباب الالكتروني ما عندهم يدير، بعض المرات ما كيكونوش كاع رجاويين، هادوك خاصك تحبسوهم. وفين ما خرج شي خبر يتم التكذيب ديالو غير ب message لتحت، هذا ال message اللي كيكون تحت في القنوات غير تم تكتيب الخبر الفلاني الفلاني باش يسكت، باش ما يوليش عنده الوجه يخرج يبقى حيت دابا ايامات راه مسالين كيلبسها short و tricot وخرجوا هضروا. عزاؤنا وحيد فوق الله في وفاه البنت اللي ماتت نورا، والوالد اللي مات، ان لله، والولد اللي مات، إن لله وانا اليه راجعون. الله يرحمهم ويوسع عليهم ضيق القبور مساكن. اي ولا اله الا الله. البدراوي مني قال غتكون المحاسبة وغيفتحوا باب الانخراط، ما دار والو. عرفوا الرجاء حاكمين المنخرطين ماشي الرئيس. خلاصه الامر هي هذه، فهموها لا بغيتو تفهموها. الرئيس نهار جا تكلم على المحاسبة، وكنت انا من الناس اللي قلت ليه ما كنتيش تتكلم على المحاسبة، اما الانخراط تكلمت عليه. بغيتو يقولوا نهار جا تكلم على الانخراط والمحاسبه ما نجحش. علاش؟ حتى شي رئيس ما يقدر، شادينها الناس لداخل، هذوك المنخرطين ديالنا لداخل هما اللي غادي يديروا لنا ديما هاد العصا في الرويضه. كنتمنى الا كان هاد المنخرطين ورسالتي لهم اللي كتبغيو الرجاء نيت، هذا هو الوقيته فين تبينوا راه كتبغيو الرجاء، رغم ان عندي شك في بعض المنخرطين، اما كاينين الناس محترمه وكنعرفهم شخصيا. كل الدعم لك، شكرا لك اخي الكريم. فوق طاقتك لا تلام، من البداية من الصفر ونصبروا عامين او ثلاثة. هذه هي الهضرة ديال المعقول. علاش كنعطيو احسن الفراقي للاعبين اللي عندنا نهار الماتش ضدهم كنوحلوا معاهم؟ ايوا اي لاعب راه كيبغي يبين ضدك، ولكن يجي معاك راه ما يعطيش، عارفو ما عندوش. الرجاء خاص يكون عندها قناة راديو 20,000 منخرط. والله اخويا متفق معاك، انا تنظن الجمهور راه فهم الدرس وعا. هادي اخوتي راه جوج الصباع عندنا حنا، انا اللي عليا درتو، وصلت الرسالة ديالي اللي بغيت نوصل. انا راه ما تخبيت ورا حيطان ما والو، عشان نعاود ناكد كلامي. انا راه كل الدعم للبدراوي في اول السنة بحالي بحالكم، كلنا دعمنا البدراوي، كلنا دعمنا المشروع ديال البدراوي، وكنا ضد الناس اللي كيحاربوا البدراوي، كلنا بدون استثناء. بلا ما تكذب على راسك ولا نكذب على راسي. انا اليوم انت ما تلومني ما نلومك. علاش؟ لانه حنا ما كنعرفوش النوايا ديال الناس، وهذا الشيء ما فيش النوايا. انا كيبان لي هاد السيد تغلب، ما قدرش انه كما تنقولوا يسير فرقه، ما قدرتش يسير فرقه. نقول لهم الاخوان سمحوا لي ما قدرتش نسير فرقه، الله يعاونكم الله يعاونكم، تحاسبوا معايا، ها شغلكم ها شغلي، الله يعاونكم بسلامه. ديال الهضرة اللي كاينه، ما نتسابوا ما نتعايروا ما والو، بالعكس نبقاو معاه مزيانين وبقى بلاصتو معنا مزيانه. خرج من الرجاء يخرج منها معزز مكرم كما دخلها معزز مكرم، صافي هادشي اللي كاين. لان الانسان باش ما نبداو نغوتو ونسبو ونعايرو كما قلتها لكم، هاد السيد راه كلنا حنا بدون استثناء كنا دعمناه، واللي قال لك ما دعموش في الاول عرفوا منافق. كلكم دعمتوا البدراوي بدون استثناء، ودعمتوا المشروع ودعمتوا اللعابه اللي جاو، ومشينا كاملين في هاد الناج. في الاخر ما تبينيناش، والحمد لله قبل مقابله الاهلي قلت كاين تسيير عشوائي، وقلت المسالة ديال الادارة الاعلامية هادشي كلشي تكلمت عليه قبل، ماشي حتى اليوم. ولكن تسييريا ما خدمش البدراوي للراجا صراحة، كيبان لي ما كاينش فرق بينه وبين الرؤساء اللي سبقوه. داكشي اش كنقولوا دابا، الا جات ادارة جديدة تفكر بالعقل، عندها سنة انها تخدم على البطولة فقط، تخدم على انتدابات جيدة في الادارة داخليا، بدات تكون ادارة بمستوى. تنتمنى ان ما ترجعش ثاني لهاد المنخرطين القدماء اللي كيبقاو يهضروا حتى هما في الراديوات وفي قنوات المواقع التواصل اللي ضد الرجاء، ويجيو يخدموا على الادارة التقنية والقانونيه والاعلامية والتسويقيه ان شاء الله، ولما لا يكون الخير. وحتى الادارة ديال مدير رياضي، الا ما كانش عندك مدير رياضي اللي غيسير لك هادشي كامل، الرئيس ما يقدرش يدير هادشي بوحدو. واحد الوليد قال لي واش الادارة، واش البدراوي بغيتي يدخل يلعب، راه اللاعب. انا ما قلتلكش البدراوي، راه عمري ما قلت لك البدراوي كنطالبوا بالالقاب، انا كنهضر لك على التسيير هنا خويا. البدراوي قلت لك في الاول الحلقة، قلت لك البدراوي غير مطالب انه يجيب لك لقب العام الاول ولا الثاني، البدراوي مطالب انه يفتح لك الطريق pour y aller ramener des titres، باش تمشي تجيب les titres خاصو يقاد لك الطريق، يقاد لك الادارة مزيان، الادارة ما مقاداش. اذا انا ما غنلومو لا هو لا اللعابه، لانه الخدمة ما تخدمتش. رضا سليم خصو يجي، الله يرضي عليك سير تلعب، الله يرضي عليك لما سير تلعب. ما بغينا حتى شي لاعب يجي دابا، بغينا كلشي يبدا à zéro، الله يرضي عليك. رضا سليم ولا هادي ولا هادي، ها حفيظي جا، ها الزرهوني جا، اش ديتي؟ خدموا العقل شوية. خصنا حارس مرمى مستوى كبير واظهره بجوج زائدة، ايه، ولكن خصك بعدا ادارة مزيانه، وهاد الادارة اللي غتجي نشوفوا شنو بغات تخدم ليك بعدا. اما الا كانت غد تجيبوا لعاب دابا باش تجيب لعاب، حنا بغينا نبداو ثاني في نفس الشيء. عاد كي لكم اللعابه اللي خصهم يمشيو، غيجيو لعابه، ولكن شكون غيجيب لعابه؟ ماشي انت، غيجيبوا مدير الكبير مع ادارة تقنية مزيانه. اذا راه ما توافقش المدير تتشوف هاد اللعابه. اللاعب اللي بغى تجيبو الرجاء راه خاصها تكون متبعاه 3 شهور، 4 شهور، 6 شهور قبل. كيما بانون نهار بغى تجيبو الاهلي راه عام وهي كدرس فيه عاد جابتو. هاكا خصك تجيب، ماشي لاعب يلعب جوج ماتشات يماركي بيوت في البطولة تقول واه صاحبي عرفتي لا باكية كي دايرة، جيبوه جيبوه. شحال من واحد جبتو من البطولة؟ فينا هو البهجة وفينا وفينا، شحال من واحد جبتو من البطولة؟ شنو درتو بهم؟ والو. شتي انا كنفضل بحال مثلا المدير الرياضي غير ناس تكون لعبات الكره في الرجاء وتكون لعبات في اوروبا وتجي تشد الرجاء وخليوها تخدم وسكتوا عليها وبركة من داك ها هو جاب صاحبو ها هو جاب هذا، سكتوا شوية وبعدوا على ال réseaux sociaux وخليو الرجاء يجيبوا. الا جبتوا الناس يخدموا خليهم يخدموا، وراه اكثر من التشويش هادشي، وراه كل نهار كتسمع اخبار اصاحبي. واش على الرجاء اللي كاينه في هاد المواقع التواصل الاجتماعي حشومه كاع. ليس عيب ان تتعلم من ادارة الاهلي، راه ليس عيب، ولكن اخويا علاش بغيتي انت الاهلي؟ سير لادارات اخرى، سير لاسيا، شوف الناس كيفاش اسيا المشاريع ديالها كيفاش دايرة. جمهور التيرانات خاوي، ولكن شوف المشاريع كيفاش كتخدم. تقولي عندهم فلوس، ولكن المشاريع اللي كيديروا على هما الفلوس. عندك صحاب لك دوك الرؤساء ديال الاهلي كيجيو يخرجوا فلوس هكا يجيبوا اللعابه، راه عندهم موارد قارة، عندهم شركات راه تيخدموا. النقل التلفزي عرفتي شحال كيخلص لهم الفراقي ديالهم؟ هذاك رونالدو اللي جابته ديك الفرقة راه ما جابتوش فابور، جابتو فلوس صحيحه، ولكن النقل التلفزي راه كتخلص مزيان. انا النقل التلفزي ديالك اصاحبي الا ما كانتش الرجاء والله ما كيصوروا الفلوس ديالنا حنا. الرجاء كتلعب ماتش واحد في هو الديربي. انا حشمت نجاوبك، اين ديربي هذا ديال الكاس العربية ديال 4-4 علاش مشيتي تهضر؟ يلا خذ عندك الجواب خويا هشام. حتى الجمهور راه خايب مني وجد فينا الهضرة بزاف، بعض الباجات كيسرحوا الجمهور، وهذه هي الهضرة اللي كاين، هذه هضره كاين بعض الجماهير ماشي كلشي، بعض الجماهير ساهل انك تقولبو وتضحك عليه ساهل. حيت انا دابا ملي كنتكلم على الجماهير ملي كيقول لك راك انت دعمتي الفريق وانت ما دعمتيش، ماك منافق، انت ما دعمتيش الفريق. انا دعمت البدراوي في الاول OK، حيت جابو يخدم الرجاء وكاين مشروع، انت ما دعمتيش، كنا دعمناه، علاش كنضحكوا على روسنا؟ كاينوا دابا شي واحد اش قلت لكم على البدراوي وانت في الاول دعمتيه. الله يهديكم كاملين، هذه الهضرة اللي غادي نقول. الاخوان تحياتي لكم، كنتمنى اني نكون قدمت واحد التغطية كبيرة للمباراة ديال الاهلي. راه اكثر من 6 ديال الفيديوهات، اكثر من 11 live اللي درت، يعني تقريبا كان انهاك وتعب. الحمد لله على كل حال اللي عليا درته اكثر من جهدي. نتمنوا الخير ان شاء الله، هادشي اللي غادي نقول لكم، نتمنوا الخير ان شاء الله. شكرا لكم الاخوان، شكرا للدعم ديالكم كذلك، شكرا للدعم ديالكم. حنا ديما غنبقاو ورا الرجاء ان شاء الله، وانا معكم وتنوعدكم ديما غنكون معكم ونبقى معكم. تبقى الرجاء، تحيا الرجاء. ماتش ما كانش في مستوى اداء، ما كانش كيرقى اللعابه ديال الرجاء صراحة، وجهدهم اكثر من جهدهم داروه، الله غالب، مستوى هو هذاك. علاش ما يبقاوش البدراوي يتعاونوا مع رجالات الرجاء؟ ما تنظنش انه غادي ينجح، لانه كلشي ضده، ما تنظنش انه غادي ينجح. من الاحسن يمشي. وهاد الرجالات اللي كتهضر عليهم اللي يعاونوه، كون بغاو يعاونوا يعاونوه من الاول، ماشي يديروا التليفونات والواتسابات وداكشي. انا جاوبتك، هو يبقى ما غاديش ينجح، لانه عقليا ما غاديش يعطي داكشي اللي بغينا من الرجاء. بحال قلتي شي لاعب ما يبقاش يقدر يعطيك في الرجاء ولا مدرب. وقلتي الرجالات اخويا ما كاينينش، نقول لك انا صراحة كون كاينين الرجالات كون دعموه من الاول. هما كلشي كان ضده، مواقع، منخرطين، فلاسفة، قدماء، زيدوا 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 زيدوا. وحتى شي لعابه جري عليهم، شي لعابه مؤطرين، ماشي تا مؤطرين، ماشي تا مؤطرين، كانوا لاعبين سابقين وجراو عليهم، جرى عليهم من التأطير حيت ما كيأطروا ما والو. ما شكون هو هذا كيهضر دابا، خارج في واحد الموقع تيهضر لنا على اطرت الهبطي وهطرت الزريده. واش اطرتي؟ هادو هما اللعابه اللي طلعتي. كون انا كون في بلاصتك ما نمشيش للموقع، نمشي نخدم في فرقه اخرى. ياك عندك des diplômes ديال التدريب ولا التأطير، سير اخويا درب فرقه اخرى. اش جالس كدير في مواقع التواصل الاجتماعي؟ المهم غير باش نقول لكم هادشي اللي كاين الاخوان، بلا ما نحاولوا ثاني تكثروا الاسئله. المهم سالينا ال live ديالنا الاخوان، نضرب لكم ان شاء الله موعد في الحلقات القادمة باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اعانكم الله والله يصبرنا كاملين. هادشي اللي غادي نقوله. استغفر الله العظيم.